راديو مارس، إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. Mars Attack sur Radio Mars. Out wide, El Haddad, and there's the cross, and it's a header, and it's a goal. It's gone in. It's been given. It's a goal for Wydad Casablanca, and there it is. El Kati does the business there, but I think that the referee has reacted, or the linesman has raised his flag, and it's been. Let's have a look, see where El Kati is. Oh, he is onside. They need to go to VAR. You need to go to VAR for that decision. خاصنا نرجعوا للفار. هادشي اللي كيقول خونا في الله. مرحبا بكم معنا في هاد ليميسيون سبيسيال ديبريف ديال لا فينال ديال الشامبيونز ليغ. غادي نهضروا على اكبر مهزله في تاريخ كرة القدم. انا ما عمري ما شفت هادشي. كانوا كيعاودوا لي على بزاف ديال الماتشات اللي كانوا طرا فيهم شي حوايج نوطامون في كوب دو موند 1982 في الاسبان، ولكن هادشي اللي حضرنا ليه البارح وبعدنا على الكره، بعدنا شويه على الكره وبان داكشي بالواضح بانوا خوتنا التوانسه اي سورتو فريق الترجي. صافي غادي نشكو كليرمون في البالماريس ديالهم، لانه كاع ديك الهضره الكبيره اللي كنا كنقولوا على لي ميثود ديال التوانسه. ايبا البارح بان داكشي بالعلالي. هذا الصباح معايا عادل العماري. عادل صباح الخير. صباح الخير. كي صبحتي بعدا عادل؟ والله الا صبحت فرحان ناشط انا، والله الا ناشط. حيت معاك الحق ربي. هذاك الشيء اللي كاين. اما احسن تنعس انت مظلوم ولا تنعس انت ظالم؟ سي سا بالعكس هذاك الشيء اللي تنعس رابح ما مظلوم. غير اللي وقع البارح واللي جميل جدا هو انه كاع هذاك الشيء اللي كنا كنقولوا وكاع هذاك الشيء اللي كنا كنهضروا عليه جا البارح. البرهان قال لي يا منير واحد القضيه زوينه عجبتني. قال لك الشفار فاش كيكون كيشفر نهار اللي كيتشد في الكرون ديالي هو هذا اللي شفنا. ماشي مهزله. فهذا ما بقاتش قضيه ديال الوداد ولا قضيه ديال كره القدم ولا قضيه ديال الفينال. هذه ولات قضيه عالميه، العالم كله شافها. بالعكس صافي بليزير اننا نشوفوا باننا المغرب الوداد بالكره مشينا جيرينا بريمير ميطون دوزيام ميطون شدنا شنو درنا للترجي وماركينا بيت كنا نعطيهم عادي غادي نرجعوا دقه الماتش كامل بريمير ميطون دوزيام ميطون. انا بغيت نرجع حتى لاكاي اش طرا حتى في لي كوليس ملي كنشوف انا دي فيديو ديال النقاش، دي فيديو عباد الله ديال داري الناس جاو عندنا فطروا معنا كلينا بخير وعلى خير مشينا لهيه. انا بغيت نبدا بحاجه وحده. عادي مبروك الوداد، مبروك للجمهور ديال الوداد اللي تعذب وتمحن. نهضروا عليهم كانوا الصباح في المطار. المسؤولين ديال فريق الوداد كانوا رجاله، الناصري والمكتب ديالو كانوا رجاله البارح، لان بغاو يديروا عليهم الضغط وبغاو يديروا عليهم هذاك تخرج العينين ديالهم وبغاو يديروا عليهم جميع الوسائل، وكانوا رجاله وكانوا قد المسؤوليه ديال انهم يدافعوا على الوداد ويدافعوا على السمعه ديال كره القدم الوطنيه. فبرافو. والوداد البارح اليوم الصباح فاش جاو تستقبلوا استقبال ديال الابطال. مبروك للوداد كامل، مبروك للجمهور ديال الوداد، برافو عليكم كاملين. وسي فري انا هذه اللقطه هذه ديال سعيد الناصري هذاك خونا بغى يغفل عليه بالرجوله راجل سعيد الناصري معنا هذا الصباح. منير مبروك. انا غير بغيت نقول لكم سي منير كتبتي لي حكم دولي سابق، انا بغيت نقول خبير ديالنا في التحكيم كليرمون سبيسياليست لا غير في لي لوا دو سبور. غير شويه ماشي بزاف مهزاله. كيفاش عشتي انت ديجا القضيه ديال الفار ملي حقا لا بلاتي راه خاسر لينا الفار الا بلاتي، حيت دابا كاين بزاف ديال لي فيرسيون. شويه واحد البياسه هي اللي ما جاتش من الخارج، بقاو كيتسناو هذاك الشيء. علاش الفار ما خدمش؟ واش حنا في التورنوا ديال رمضان وما كاينش هذا الشيء؟ بالنسبه راه كلشي البارح، راه الصغير والكبير البارح شاف واحد الصوره اللي كانت مسيئه للكره الافريقيه. ماشي على غض النظر انا اليوم راه غادي نكون بون كاسكيت تكنيك بيان سور مغربي، ولكن غادي نكون بون كاسكيت تكنيك باش نحاولوا نوضحوا بعض التساؤلات ديال الناس ولا التساؤلات غير هو منير قبل ما تعطينا القانون غير باش الناس يعرفوا لي فيرسيون، باش يعرفوا الكذوب والنصب والاحتيال. هذا الاحتياج ماشي الاحتيال، مي بون غير باش الناس يفهموا. دابا حنا الوداد لعبت المقابله ومن بعد غتجينا انت النصوص القانونيه باش تشرح لنا بالقانون. كل تشرحوا لنا انت بالقانون. دابا الوداد لعبوا المقابله ديالهم وبداو المقابله ديالهم على اساس الفار كاين
في اخبارهم هما كاين خدام لان الامور عاديه بالنسبه لهم. امور عاديه كل شيء عادي. حيت الوداد واحد القضيه حميد. الوداد كون كان في اخباره بان الفار ما كاينش ما غيلعبوش. والثانيه شوف حنا لعبنا الكره راه ما يمكنش تلعب. راه الترجي طالبوا بالفار هما الاولانيين. باش نكونوا واضحين انا شفت لا رياكسيون ديال اللعابه ديال الوداد لي سبونطانيمون ان واحد ما فراسوش راه كاين الفار. لا حنا كنشوفوا اللعابه الوداد غادي كيجريو واحد الاربعه. نتفاهموا نمشيو ضريبه باش الناس يشدوا معنا باش نفهموا، ومن بعد ندوزوا ما هو قانوني، لانه ما هو قانوني هو الاساس في هذا الشيء كامل. اولا الوداد لعبوا المقابله ديالو على اساس ان الفار كاين، لان الفار حطوه البليصه ديالو وهذيك ليكرون كان فيها الصوره ديال الملعب. الو خدام لاعبين حنا خدام، مع العلم انه في النقل البارح فاش كنا الناس اللي كانوا كيتفرجوا في النقل ما بينوش هذاك الغار اللي كيكونوا جالسين فيه، ما بينوش سي كازوي وداك الشيء، والناس كيف هنا في كازا بينهم جالسين وداك الشيء تما ما بينهمش. اذا الناس اللي غيديروا النقل عارفين بان الفار ما كاينش، الناس لان ما بينوش الناس سي كازوي. فينا هو سي كازوي خويا انت كاين الفار، وريونا الناس اللي معاك واش كان في الملعب ولا كان في الفندق، واش كان في الملعب ولا كان في الفندق ولا كان في قحيوه ولا ما جاش واش شافوا شي واحد. غير باش نفهم معاك انا دقه عادل كتقول لي بالواضح انه لا كاف في راسها ليسبيرونس في راسها الا الوداد اللي ما في راسهاش. احنا السول انت امشيو ضرب حنا دخلنا للتيران على اساس الفار كاين. ها واحد هذه وحده. ثاني حاجه الوداد كون عرفوا بان الفار ما كاينش ما غاديش يلعبوا، ما غيلعبوش الوداد. هذا ما يمكنش لك عادي دخلنا عليك والله باش نكونوا واضحين. واش انا جيت حيدتي لي بيت هنايا في الفار بالفار وديني لها وتقول لي حق راه ضربك دراري ما كاينش الفار. مزيان هذه اللي طاب الاولى. خليك في هذه لا خليك في هذه النقطه هذه لان اول حاجه الفلسفه ديال لافيفا تقول لك مبدا تكافؤ الفرص. النقطه الثانيه تقول لك ما خاصهاش تكون المنافسه انعدام المنافسه الشريفه. الحاجه الثالثه تقول لك الروح ريال. هادو ثلاثه اللي كره القدم. هذا هو اللي كيوصلني للنصب والاحتيال. هذا الشيء داروه العام اللي فات مع الاهلي. الناس الفار جاو صايبوا امورهم قادوا خرجوا باش يمشيو للوطيل يبدلوا حوايجهم ويعاودوا رجعوا للتيران لقاو الفار خسر. راه شوف هادشي راه السنه الماضيه في الروتور لا ميم شوز اللي وقعت دابا وقعت غير هما المصريين كانوا مريقلين وعرفوا بان الفار ما خدامش وناضوا حيحوا. ها واحد. ثاني حاجه الوداد لعبات والفار كاين مزيان، وسط المقابله تفاجئوا كيقول لهم باكاساما ما عرفتوش مع من كان كيهضر. انا كاساما تخسر لا مع من كان كيهضر بعدا زعما نورمالمون كون كان كيهضر خصهم يبينوا لنا البلاصه مع من كان كيهضر. اذا ملي الكاف عارف بان الفار ما كاينش اذا قاسما كذاب انه كيدير راسو كيهضر مع من كتهضر مع الجنون مع من كتهضر وشويه لعب وشويه كيدير لهم بحال هكا لعب في الماتيريال الا كيت واش خدام ولا ما خدامش. لا نو انتم مشيو معايا على قد عقل. مع من كتهضر انت مع من كتهضر دابا انت كتمثل علينا. باش يسمعونا المغاربه راه مغاربه راه تبارك الله فاهمين وعارفين. لا راه الناس غير السؤال الفار الا كاين الوغ كاين الكار ولا الدار ولا فين ما داروا اما مستودع خاص واحد القاعه خاصه او ميني كار مزيان تري بيان. الوغ غتبينوا بانهم كيهضروا معاك كيف العالم كامل. لا راه في شاخت ميديا كاينه واحد الجمله مع بدايه المباراه يتم ادراج ماشي يمكن يجب يمكن راه كاين فرق. يتم ادراج الصوره لوحده الفار فور في او ار وهو ما تم تجاهله اليوم عن قصد او عن غير قصد. ما شغلناش المهم لا شخص ميديا لم تحترم من طرف الشركه الناقله. مزيان. ها واحد. اذا في الاصل هذاك قاسامه مع من كان كيهضر حيت الكاف عارفين بان الفار ما خدامش. اذا ما غاديش يمشيو يخرجوا سي كازوي والحكام اللي معاه ويديهم تما عياقه باش يتصوروا بهم. اذا ما كاين حتى واحد ما كنتي كتهضر مع النجوم كيمثل علينا. ها الثانيه ثالث حاجه واللي مهمه جدا هو انه توانسه فاش الفيلم تفرش خرجوا لينا الفيرسيون ديال السبونسور اوفيسيال ديالهم اللي هو الاحد الرياضي والاذاعه الوطنيه ديالهم. هذاك صايبك اللي داز معاك واخر قلب الهضره ديالو. داكور قال لك لو بروبليم اللي شرحوه لينا وراونا واحد الورقه ديال هذيك الشركه ما مسينياش وما كاينش المخاطب. شيخ مسيو شكون هو هذا مسيو الوالد ولد دربنا خالك عمك وما مسينياش كيقولوا فيه كيشرحوا فيها لي زيتاب. قال لك اسيدي اتفقوا مع طرف ثالث باش ينقلوا المعدات ديال التقنيه ديال الفيديو من الرياض لتونس العاصمه
مزيان المعدات كانت خصها توصل لو 30. هادشي ما وقعش لانه في اخر لحظه المعدات جات في الطياره ديال الطياره الامارات واللي وقع فيها مشكل. من بعد عاوتاني هضروا مع واحد الشركه باش تصيفط لهم هذاك الشيء من الامارات، صيفط لهم حيت جاو غير جوج. هاد البياس هادي اللي كيما دابا هما صيفطوا 3 البياسات، سبحان الله العظيم وصلوا جوج وحده ما وصلاتش. اش كتهضر لي على تونس زعما ترى الكاف هذا واش هاد الوثيقه هذه اللي فيها لونتيت ديال الشركه؟ اييه اذا وثيقه رسميه هذه راه فيها توقيع. راه جوسكا ماتون كنقلب على التوقيع ما لقيتوش. فين هو التوقيع؟ لا نسيني واحد ستيلو ما كاينش كاشي. واش كاين شي بلاغ رسمي قبل بدايه المقابله؟ ما كاين حتى حاجه رسميه. اذا حنا تنتعاملوا بالكتابي ولا بالشفوي؟ بالشفوي. لا مؤسسه. لا هما كيتعاملوا بالشفاوي. لا مؤسسه. ومن بعد حاج قالوا كيتعاملوا بالقوالب ماشي بالشفاوي. من بعد قال لك اسيدي مشاو طلبوا باش الفينال ديال الشامبيونز ليغ اللي غيتلعب اليوم طلبوا هذيك لا بياس لا تروازيام بياس باش تجي لهم. اسمح لي عادي ولكن ضروري غنضحك. ترى اش كنهضروا فينال ديال الشامبيونز ليغ عباد الله. تفرجوا على الشامبيونز ليغ. واش كتقولوا لي بان هاد الناس مازال عندهم الجرأه باش يجي يقول لك عرفتي حقا شطرا راه حتى لو 30 وبياسه ما وصلتش. ياك الفينال اللي تلعبت الجمعه اللي فاتت. هادشي كله هذه غير مسرحيه. حيت في الاصل فاش كيكون هادشي واقع اش كنديروا في اللقاء التقني؟ كنجيو المدربين بمراسله. ها القانون قول لنا القانون دابا نخليو لك انت القانون. الاجتماع التقني هو ماشي غير اعتباطيا تيدار داك الاجتماع تيحضروا فيه جميع الاطراف المتداخله في اللعبه. تيحضروا فيه الامن، تيحضر فيه مندوب المقابله، الحكام او الحكم الرابع. ماشي ضروري يحضروا الطاقم كامل، يقدر يحضر غير الحكم الرابع، الفريق ممثل ديال هذا الفريق، ممثل ديال هذا الفريق، شارج ماتيريال ديال هذا الفريق، شارج ماتيريال ديال هذا الفريق، المدير ديال الملعب، الوقايه المدنيه، ممثل الاعلام، جميع الاطراف. وهذا عرس نهائي. حنا موالفين المقابله عاديه تنشوفوا الاجتماع التقني تيدور ب 10 الناس 11. هذا الاجتماع غيكون دار فوق من 30 واحد. كلشي تياخذ الكلمه ديالو وتما تجينا واحد المراسله تيجبدها تيحل الشكاكيره ديالو المراقب ديال المقابله، تيجبد واحد الوثيقه فيها لونطيت ديال الكاف في هذا تيقول لك راه الكاف قالت بانه النهائي غيتلعب بالشامبيونز ليغ ولكن لظروف مثلا ديال النقل ديال الماتيريال ولا هذا تعذر باش يدار هذا. ها هي المراسله دابا تنخبروا الفراقي باننا لا وتيكون محضر نهايه المقابله تيكون التوقيعات ديال الجميع. كيقولوا بانه هذه المقابله غتلعب بلا فار بلا تما الوداد في الاجتماع التقني تتعثر تقول لهم بلاتي في الرباط لعبت بالفار، هنا لعبت بلا فار. كاينين حلول، اما تاخير المقابله اللي 48 ساعه ولا 24 ساعه او تاجيلها الى اسبوع حتى توجد الامور باش يكون تكافؤ. انا تنسطر على تكافؤ الفرص. تخي بيان. اذا هذا الشيء كله ما دارش. اذا هاد الناس نصبوا علينا، هذا النصب والاحتيال. والاجتماع التقني هذيك الوثيقه تياخذوها المسؤولين والكاف تتنشر هذيك الوثيقه في لو سيت ديال علاش باش الجميع الجمهور والصحافه والعالم كله يعرف بان هذه المقابله ستجرى بدون فار. بحال اللي وقع في فرنسا. لا بحال اللي وقع في عصبه الابطال الاوروبيه. بداو الاقصائيات بدات مروا بالفار ولكن دوله اوكرانيا وواحد الدوله اخرى ما عقلتش عليها ما توفرش لهم الفار، ولكن خرج كومينيكي من عند الاتحاد الاوروبي قال لك بان راه حنا بدينا بالفار ولكن مقابله اكس ومقابله ايكغ كتلعب بلا فار. سي نورمال. اذا ملي هذا الشيء ما وقعش اذا المقابله غتلعب بالفار. سي تري بيان مزيان. حيت الوداد ما فراسه والو. دابا كاسامه في خبارو، الحكام في خبارهم، مندوب المقابله في خبارو، الكاف في خبارها، والتوانسه اللي غيصيبوا الفار في خبارهم. لا يمكن حنا نمشيو بعيد. لا حنا نمشيو حنا بحسن نيه. يمكن اللعبه ديال الوداد واللعبه ديال الترجي ما في خبارهمش. حنا نمشيو هذه هو خطا. لكن اللعبه ديال الوداد وديال الترجي ما في خبارهمش هذا خطا. انت شوف انت تمشي بحسن النيه. شوف انت يمكن لك تمشي بحسن النيه، حنا ما غنمشيوش بحسن النيه. هذا النصب والاحتيال ماشي حسن النيه. لان التوانسه في تيرانهم في بلادهم عارفين كومون سا سباس. هذا التخربيق. الكاف عارفه بان الفار ما خدامش والتوانسه اللي غيسيبوا الفار عارفين وما خدامش وماشي اول مره وسي با لا بروميير فوا. اذا هذا كومبلو لان علاش كون جاو عندنا وقالوا لنا الفار ما خدامش الوداد ما غاتلعبش. هذه حاجه طبيعيه. ومن بعد فوزي القجع عيط على الناصيري وقال لي شوف الا ما كانش الفار ما غنلعبوش ما لاعبينش حنا وسيروا في حنا اللي غادي نمشيو لهم، حنا اللي غادي نعذبوهم. ماشي هذا هو المشكل، غير باش الناس يمشيو معنا باش يعرفوا بان هذا كومبلو. لا كرونولوجي دابا حنا غادي بشويه اللقاء التقني ما فيه والو. المقابله بدات طلع كل شيء كيهضر على اولا الكاف دار التعيين ديال الناس ديال الفار
كيتم التعيين ديالهم. اذا فاش كيتم التعيين ديالهم مسيو سيكازوي خصو يكون في البلايصه ويبينوه لينا. ما كانش في البلايصه وما بينوش لينا. والكاف ماشي مسطين غادي يقول لك راه اللجنه ديال الفار كاينه وما يبينوهاش. اذا ملي ما يبينوهاش عارفين بانه ما كاينش. غير هذاك القصامه ما يمكن كيهضر مجنون. لا يقدر يكون تواصل مع الحكم المساعد ولا الحكم الرابع. راه معاه في التيران شي يتواصل معاه يكون كيهضر على الكيت. هذاك الكيت لانه داير بيناتهم هما كاملين داير اذا كانوا غير كيمثلوا بان الفار انا غادي نستناو حنا غنشوفوا الفار. شي هو فاش شد في الماتيريال ديال الفار انا دوزت انا كان لي الشرف لعبت بديك التقنيه ديال التواصل ولكن الحمد لله كتب لي الله باش حبست وما حضرتش لهذا الفار. مهزاله هذه مهزاله هذه مهزاله. كتب لي الله ما حضرش لهذا الفيلم ديال هذا الفار هذا لانه الفار غنجيو من بعد مع السي حميد علاش جا هذا الفار هذا. جا اللي حويجات زوينه جا باش ينصب على الناس. جا وفي كوب ديموند صاحبي وفي كوب ديموند شفنا المهزله ديال العالم كله هضر على المهزله ديال الفار. ولكن تعاملنا معاه بحسن النيه بانه وقع عطب على البدايه ديالها ولكن فاش هادشي بدا تيتكرر. اذا غير باش الناس يفهموا بانه البارح كان كومبلو على المغرب. هذا واضح وبين. توانسه مع الكاف داروا كومبلو دخلوا كيمثلوا على العالم. راه الفار كاين داروا فيه التصويره ديال التيران خدام مزيان والاخر كيمثل علينا. ومن بعد فاش الوداد لان الوداد الناس مريقلين سعيد الناصري والمكتب ديال الوداد الناس مريقلين دايرين معاهم الناس اللي غيقولوا لهم في الاعاده مع الاعاده تشوفها عيط عليا. خاصك تحني راسك حدا راسو ملي عرفوا بان البيت فالابل والله لا لعب فينا شي واحد. واش الكاف باش الناس يفهموا واحد القضيه. الكاف داروا ما عرفت شنو باش يلعبوا سعيد الناصري ويخليو يلعب. الله لا لعبنا سالينا. والقجع في اتصال مع الناصري قال ليه شوف حتى واحد ما لاعبينش. لو اكملت الوداد المقابله غنصيدوا. الناصري لن يرحمه احد من الجماهير المغربيه ماشي جماهير الوداديه لانه كان في قوه لانه تفاجأ بعدم وجود المغاربه كاملين. انا كنشوف في لي ريزو سوسيو المغاربه كاملين مع هذا القرار. حتى واحد ما بغينا نلعبوا ديك الساعات. خاص ضروري ان السي فوزي القجع انه هنا في المغرب نحركوا شويه هادشي اللي واقع في لاكاف لان هادشي راه انا نتفاهموا على واحد. فاش وقعت هذيك المزاله سعيد الناصري كان مع الوفد الرسمي مع رئيس الدوله كان الفوق. فاش وقع داك الشيء وقف وقال لهم هذه البساله هذه البساله ويهود لانه عيط عليه فوزي وهضر هو وياه هود ما لاعبينش. فوزي البنزرتي هذوك اللي كان كيقول لك فوزي البنزرتي شفتو ما قطعش تريكو هو ماشي قطع وقف ماتش قال الله لا لاعب ما لاعبينش. غير باش الناس يفهموا بان الكاف دارت كل ما في الاستطاعه ديالها باش تلعب. الناصري كنشوفوا الناصري واقف ومع رئيس الدوله ورئيس الاتحاد والوزيره وكلهم الله لا لعبنا حيت النصب هذا كومبلو كينصبوا علينا. تقول لك لا دازت عليك مره ما تعاودش دوز عليك مره بارك مره. هذا بلا ما نهضروا على شنو قبل المقابله الجمهور سوسه خلاو مسكين كيضرب فيه الشمس. لا الجمهور هذوك زيكسترا هذوك لي زيكسترا لا لي زيكسترا غتسمحوا لي ولكن انا باغي نزوم على هاد لي زيكسترا لانه اونكور اون فوا شفت انا دي فيديو ديال ابراهيم النقاش ديال داري ديال أناجم. شوفوا لا ديكلاراسيون ديال أناجم عباد الله. واش بوليسي سمحوا لي بوليسي كيضرب في اللعاب بوليسي تونسي غيجي يفرشخ بهذا المعنى اللعاب ديالنا أناجم. علاش وناجم باغي يهبط ما خلاوش رجوان سيجور سمحوا لينا وعنده البادج ديالو عنده البادج ديالو عنده الاكريديتاسيون. اعطيني وناجم راه هادشي اللي طرا راه عيب وحرام. حنا بدينا بالفار ولكن شوفوا ليماج ديال داري بليسي كنشوف الدم كيسيل لداري ولا نسمعوا ليماج الزوينه اللي واقعه من ضارب عباد الله. لا شوف اللعابه ديال الوداد رجاله يضاربوا ويفوتوهم المضاربه لا ما عندناش اشكال. حنا شوف هذا الشيء كيوقع في الكره نضربوا نتشادوا ماشي مشكل. عشناه مع الرجاء. دابا شوف دابا هذا الترجي هذا الترجي شنا مع الرجاء شنو داروا لهم شنو مع الاهلي شنو داروا لهم مع الوداد اش داروا لهم ومع جميع الفروق ديما معروف عليهم. ولكن الصوره الجميله جدا هي الصوره وكيصيفطوها الناس وكيهضروا عليها هي الفار فاش يلغي يبدا الماتش والفار فاش وقع المشكل معطل. فاش غير غيبدا الماتش خدام لا ماشي خدام راه واحد الصوره ديال خدام كيبينوا شنو هذاك الفات. لا هذاك تيتسمى تدليس. هذاك ماشي التدليس هذه الحقاره. لا تدليس حاط لك زعما هو خدام. انا شوفوا هذا النصب هذا ماشي. دابا حنا راه ما كنهضروش على الكوب وكولوا هذاك الكوب كولوا خليوه عندكم. دابا هنا هما الابطال. حنا بالكره عطيناهم في الدوزيام ميطا
قتلاوك ومازال كنا نعطيوك واحد الجمله صيفط لي واحد الصديق ديالي البارح تم وضع جهاز الفار صوري بشكل تدليسي. ماركتينغ باغي ندير لنا مكياج عندنا المكياج غير اللي جميل جدا هو ان هذيك الصوره ديال هذيك هي الخلاصه ديال هادشي كامل. دابا الكاف بين لك الصوره ديال الفار راه خدام، وشويه فاش وصلنا للفار تعطيوه لينا ما بقاش خدام. لا هو راه كاين ذكرت مع السي حميد في الاوف، راه كاين فرق بين نبداو بلا فار ويخسر لينا الفار وسط المقابله. فرق كبير، راه كاين فرق. اتونسيون الا بدينا به هو خدام وخسر نكملوا الماتش. تكمل الماتش المفروض عليك تكمل مزيان. دابا هما ولكن تكمل باخبار عمداء الفرقه، تقول لهم راه الدقيقه 60 جاني اتصال بان الكاميرا طفاو. يقدر يوقع لنا هادشي ديال الضوء ديال القضيه روجوها. وهذاك المراسل ديال البي ان سبور روجها الناس. لا كتب عطاب، لا قبل العطاب باش نمشيو والله ما كنسقلوش حنايا. داك كيقول لك زعما راه في راسنا. نو خرج واحد المعلومه قال لهم، قال الخضر بريش قال لي شوف راه حكا الاربيط عيط لي كابيتان وقال لهم راه الفار ما خدامش. انا سمعتها في اذاعه مزيان انا مشيو تفرش فاش عيط عليه دوزو معاه قال لي واش تقدر تكونفيرمي هذه المعلومه؟ قال لي يقال اكزاكتوم حسب ما يحكى. ومن بعد وراو ليماج بان غيقول لهم بان الفار ما خدامش مورا البيت تاع الوداد ماركات. هذا النصب والاحتيال. فاش كانوا الاحتجاجات كتبت واعرين ولكن ما واعرين مع بيناتهم ما يدوزوش عندنا الذكر. فاش كان المفاوضات خدامه كتبوا لنا عطب تقني. اذا عطب تقني اذا كان خدام وقع عطب تقني. اما راه حيت بغاو يكتبوا لنا ما كانش الفار اصلا، كانوا يكتبوا لنا هذه المقابله اصلا بلا باتفاق الفروق وببلاغ رسمي من الاتحاد الافريقي. دابا هما بغاو يديروا لنا اللعبه ديال راه خدام وغيتصايب. بغاو يديروا لنا داك تخرج العينين وكيقولوا الوداد زيدوا تلعبوا. لا شي كانوا اذكياء راه مكلخين ما يمكنش يكونوا اذكياء. لا اسمع حيت اللي كيمشي في الخضر عمره ما كيكون ذكي، كيكون مكلخ. كانوا يحطوا سيكازوي، كانوا يحطوا الحكام في الفار ويبينوا وسيدي يقول لك اسيدي هما في الفار قال لك لا ما نعيطوش على هاد لاكسيون. لا ولا يقول لك اسيدي هذاك البيت بالنسبه لنا حنا في الفار لا اورجو. لا بلاتي سيمونير غير حاجه وحده اللي بغيت نفهم. انا ما فهمتش علاش حتى لاكاف عقدات هاد الامور. حنا كاع العالم انا الوالده ما عداش مع الكره بان لها ما كاينش لورجو ها في التلفازه بلا الفار بلا يديك بلا يخليك. واش هاد الناس هادو سي با كيستيون ديال دابا شوف هي راه ماشي كيستيون ديال واش اورجو ولا ماشي اورجو، واش بيت ولا العالم كله شافوا بيت. توانسه ونبيل معلول قال لهم بيت ما فيه والو. صافي سيف لي بيت وعطينا التعادل كمل سي با سا. دابا هي راه ماشي كيستيون ديال البيت ولا ماشي بيت ولا ديال الكره، كيستيون ديال الناس باغيين يديروا القوالب، باغيين يديروا كومبلو. هذه هي لا باز ديال هذا الفيلم. لانك كانت حسن النيه غايقول خويا السلام عليكم وعليكم السلام الفار ما خدامش، بغيتي تلعب ولا ما بغيتيش تلعب. بحال فرنسا بحال الالمان بحال الناس اللي كتحترم نفسها. خويا راه عندنا مشكل عطاب ما وصلتش هذيك جات جوج بياسات بقات بياسه. ولكن تسمع الراي ديال الوداد وتسمع الراي ديال الترجي سي نورمال. غايقول لك الوداد اما مرحبا لعبوا. اش تطلب منهم انت؟ اطلب منهم مراسله كتابيه من عند الوداد بانه غادي نبداو المقابله او تاجيل المقابله الى اسبوع اخر ولا شهر اخر. اذا ملي ما كانش هذا الشيء اذا بغاو يصيدونا، بغاو يديروا القوالب، بغاو يديروا راح توريسون في مشكل. دابا العالم كله كيضحك مشكل. دابا راه غادي الفيفا يخدموا. انا باقي ما عرفتش علاش حمد ما حطش الاستقاله ديالو شاف حاله. انا باقي كنسول راسي. راه يقدر يكون حتى هو سامح لي هو حتى هو صايقين. شوف عندي واحد التجربه متواضعه نيفو عندهم طالع. انا عندي واحد التجربه متواضعه ولكن واحد الوقيته هذاك الرئيس ديال ليسبيرونس اللي بدا كيبغي يغوفل على الناصيري راح احمد بقى كيتفرج. لا ولكن احمد واحد الوقيته فاش جا وبغى يبدا يهضر قال لي سير في حالك. فاش بغى يهضر بيناتهم قال لي خرج سير في حالك، سير حيد من هنا وهضر مع الناس ديالو. غير الناس باش يفهموا واحد القضيه. القرار ديال ان المقابله غادي تسالي بالفوز ديال الترجي فهو ماشي قرار كان ديال الكاف على حسب القانون، فهو كان قرار ديال الدوله ديال التوانسه ورئيس الحكومه انه طلب منهم لانه كون صفرات ان المقابله توقفات كان غيوقع مشكل في تونس ومع داك الشيء اللي عندهم خايفين الانفلات الامني. طلبوا من دابا بالعربيه احمد الصفحه ديال الاتحاد الافريقي البارح بالامس مع شي جوج ديال الصباح
سو ني با لو رابور اوفيسيال دو ماتش دير 1-0 ولكن باقي دابا حنا غير في الطومبورير لا شوف كيقول لك لو كومونيكي تاعنا راه جاني البارح كيقول لك اسيدي احمد ديسيد دو بروفوكي ان كوميتي اكزيكوتيف d'urgence le 4 juin pour débattre des issues réglementaires à réserver à cette rencontre. ماشي واش الكوب الترجي ولا لا مسألة أمنية لا مسألة أمنية داروا الكوميديا كما قلتي على حساب هذاك الجمهور ديالهم خافوا لا سي حميد الشيء اللي عطى القرار باش يتعطى الكوب لا حكيم انا بالنسبه لي برافو عليه احمد هو اللي عطى القرار لا برافو عليه لانه اللهم نعطيو الكوب ومن بعد ولا في شي مجزرات ولا شي مذبحات ما في الدم وفي هذا حنا سي منير سي هادي غادي نواصلوا مورا الفاصل. راديو مارس إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. طريق لاكان كل ما يسبق نهائيات كأس إفريقيا 2019 بمصر، المشاركة المرتقبة ديال أسود الأطلس. طريق لاكان مجموعة من الفقرات، أخبار الكرة الإفريقية، أساطير الكرة الإفريقية، محطات سابقة وتاريخية، قصص، حكايات، ذكريات، ضيوف وأيضا تدخلات المستمعين. طريق لاكان من 10 ل 11 من 2 الجمعة مباشرة على راديو مارس. طريق لاكان مقدم لكم من طرف توتال شريك الكرة الإفريقية. كتهتموا بالرياضات الفردية والجماعية، كتبغيو تعرفوا جديد الفرق الوطنية والأبطال المغاربة في المنافسات الوطنية والدولية. برنامج ما كاينش غير الكرة كيقربكم من جميع الرياضات بعيدا عن كرة القدم. البرامج، النتائج والتحليل. ما كاينش غير الكرة من الاثنين حتى للجمعة، من الوحدة حتى للجوج مع ليلى منجم وسارة مجاهد، بالإضافة لحلقة يوم الأحد من 11 حتى 12 مباشرة على راديو مارس. يقدم لكم هذا البرنامج بشراكة مع سباقات الخيول المغربية من تنظيم الشركة الملكية لتشجيع الفرس سوغاك. راديو مارس إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. نحماق عليك ونموت عليك، نحماق عليك ونموت عليك، وديما واك يا ديما واك والله بداية. برافو الوداد ايفيدامون. حنا كنناقشوا المجزره اللي ديال البارح هذا الماتش ديال الوداد مع ليسبيرونس. غير الاشاره لبعض الناس اللي كيصيفطوا لنا لي اس ام اس على السي منير مبروك كيحلل معنا لي ماتش انترناسيونال سي منير الدولي اكزاكتومون والمنتخب الوطني والمنتخب بيان اونطوندو. لا كانت جايه وليت خايف على المنتخب والله العظيم لينا ملي كيبان لينا لن يستعمل الفار في مصر، وهذا التخمين ديالي، وانا ديما التخمينات ديالي تكون صحيحه. صعيب سيلغى الفار صعيب. لان غير باش نبقاو في نفس النطاق، حنا في المغرب الفار كنظن اول مره دار في الافريق كان في الماتش ديال الوداد مع مازيمبي السوبر كوب ستاد دونور. كان الحكم صفر بينالتي الوداد والغاه بالفار وتقبلته الوداد وما كاينش مشكل. غير هو الفار الحمد لله بالفار حيدوا لنا 2 بيوت الحمد لله بالفار، بيت حيدوا لنا في تيراننا وبيت خارج تيراننا بالفار. عندك الناس اللي كيقولوا راح القجع كيحكم في الكاف وكيحكم في فينا مدام. لا المهم هادو راه ماشي غير فينا هما، هادو راه زعما صحفيين ومغاربه وداك الشيء. مي بون ماشي سي با غاف، ما نرجعوش لهادو حيت لا قيمه لهم بعدا باش نهضروا عليهم. سامحهم الله لا ما شوف الله غير يسامحهم، كيطيحوا الباطل ما كيساعدوش. اليوم عزيز عند الله سامحهم. هذاك الشيء ليله القدر غنسامحين ماشي مشكل، غير باش الناس نمشيو معاهم ضريبه باش يمكن الفيلم هذا كيفاش مشى وكيفاش مشينا معاه وقادينه. الان فريق الوداد البيضاوي دخل المقابله على اساس ان الفاركينغ. لعبنا المقابله، ما غاديش نهضروا على تقنيه، بل العالم كله شاف الوداد جيرات بريمير ميطا ماركاو على البيت، خرجت تلعب كره ضعيفه ماشي ما شفناش. انا طبق لي القانون بالكره وراك شفتوا الوداد اش دار. مي فاش كتشوف مقابله وقفات ساعه ونص المقابله واقفه مفاوضات. السؤال اللي بغينا نسولوا لك، شكون عنده الحق يوقف المقابله؟ هذا هو السؤال المهم، لان بان
بان اللي خذا القرار موظف جاي من الفوق، موظف جاي عند الحكم كيقول لي صفرني هذه المقابله. موظف ديال لاكاف، موظف لان لابس الكوستيم اوفيسيال ديال الخدمه، لان المشرع تيقول لك اي حاجه وقعت في المقابله المسؤول الوحيد عنها هو الحكم. شي واخا يجي شي قرار خاطئ من القاعه ديال المراجعه، دائما المسؤول رقم واحد هو الحكم. من يلغي المقابله، من يوقف المقابله اما بصفه نهائيه او استثنائيا فهو الحكم. تيهضروا على اللاغبيت. غير السؤال، الاربيط وين هو اللي صفرني هذه المقابله، مي القرار ما خداهش هو. لا، حيت بان في الاخراج بان جاو عطاوه التعليمات. موظف جا عنده قال لي حيد السيرفيت، لانه واحد الوقت لبس السيرفيت، قال لي حيد السيرفيت وقال لي سير للوسطيره باش يشد لك الكرون بلون وباش تصفر النهايه. والقانون لا يتكلم عن باش نلغي مقابله وباش واش نصفر ولا ما نصفر. شي كل ما صفرش البارح وعلم الفراقي ومشى للفيستير، حتى هذا قرار، حتى هذا قرار تتخلي واحد. ولكن اش غادي يطرى من بعد؟ كل ما صفرش مثلا كل مشى اش غادي يطرى؟ لا، شي هو فاش صفر بحال تنقولوا كان عنده واحد القرار اللي كان زعما نهائي بالنسبه ليه هو، ولكن هو بالنسبه ليه الماتش ساله الماتش. لا، هو هذاك القرار كان قرار سيادي امني. خداو امني لانه عندهم الحق، حنا كنهضروا على الكره وداك الشيء، ما نبغيوش توقع شي انفلات. حتى الوليداتنا، حتى الوداديين، راه حنا باقي هما صفروا لهم داو الكوب وبقاو كيشيروا على جمهور الوداد بالحجر. سي عادل، حتى الشعب التونسي ما نبغيوش يتصاب، لان غادي تخلط الحابيل بالنابيل وغادي شوف. وكيفاش غادي يعلنوا ديك الساعه لان الماتش يتعاود ولا ما يتعاودش، والجمهور ديال الوداد كاين تما، ويبقاو عاوتاني واحد اليومين تما، غنوليو في مشاكل اخرى. اذا المشكله فيها جوج ديال مجزء على جوج الحوايج. المهزله دابا، حيت الناس السؤال هو انهم غيمشيو وغيوليو يهضروا على الماتش غيتعاود. نو، شكون اللي دار هذه المهزله اللي خصو يتعاقب؟ ما خصناش حنايا تعاود لنا الماتش ولا ما تعاودش لنا الماتش. هذا هو السؤال عادل، بغيت نعرف اش يمكن يطرا مورا ديك لا ريونيون، حيت كاين شي واحد كيقول لك عندك يدوروا الناس صمتوا ويصدقوا متكين على الوداد. علاش؟ لا، شوف، هذه اللي زوين هو الحمد لله ان هذه ولات قضيه عالميه، ماشي قضيه ديال غيجي حيت دابا الفيفا غتسنى الكاف اش غدير في هذه المساله. اي قرار ديال الكاف ماشي في القانون اشري اجي وليدي، اجي واش انت مسطي ولا جننتي؟ اذا هذه قضيه ولات عالميه، لان مسرحيه تفرج فيها العالم كامل. في الشوهه شوهتنا وشوهتنا كبيره، والحمد لله. المغرب فاش كيجيو عندنا جميع الظروف باش نكونوا في الطوب، لا في الفار لا في الفار. حنا ما كاينش مشكل عندنا اللي بغيتو احنا واجدين فار، ما عندناش مشكل. هذه هي الحقره. جيتي عندي استقبلتك، عطيتك كاع داكشي اللي خاص، خدمت لك الفار، ما قلت لك لا بياسه لا معطل، مشيت لعندك كيف كنا نلعب. السؤال كانت الفار وهذا الماتيريال كان عندنا، علاش جابوا من السعوديه؟ خذوه من عندنا وديوه لعندكم. ساشو عادل بان الماتش راه سالا الجمعه، والجمعه الاخرى يومين الحد راه يكون في تونس. سالي لا، هاد الحكام يديو معاهم كاع مالهم، ما فيك الطياره من عندنا لعندهم. هذه مهزله، هذه بنادم ومهزله هذه والله العظيم الا ماشي مهزله. هو الوداد في او النادي المغربي في مكان قوه من جوج حويجات. عنده جوج حويجات اللي يبدا بهم الملف ديالو. وانا تنفضل نادي الوداد يستشر مع السيد فوزي القجع باش يطلب ليه واحد 4 الحكام. غادي تشوف مولانا مبروك راه واحد الجزء صغير كاينين تبارك الله اساتذه ومحامون. انا كنظن في هذا الدوسي راه فوزي القجع فالناصيري كيستشر مع فوزي القجع. المغاربه لا الفوتبول مع الناس اختصاصيين في القانون، لان كاين شي حوايج اللي نذكروا عليهم دابا يقدروا هذوك الفقهاء تنسموهم فقهاء واساتذه ديالنا ديال التحكيم غادي يجبدوا ليه كما تنقولوا النقاط اللي غادي يتباز عليها الملف، زائد الناس ديال القانون اللي تيفهموا الفلسفه ديال القانون، تيقراو وتيشرح لك ما بين السطور الفلسفه اللي باغا الفيفا. اذا كاينين جوج حويجات، اولا ما كاينش بلاغ رسمي من الاتحاد الافريقي قبل بدايه المقابله يعلم جميع الاطراف. هذه هي الاولى، بعدها هذه هي يقول لي قال العميد الفريق هادشي ديال التورنوا ديال رمضان. لا مزيان الحكم يقول للعمداء الفرق مزيان، ولكن راه ماشي عمداء الفرق هما الوحيدين اللي كيديسيديو. لا ماشي تيديسيديو، هما اللي معنيين بالمقابله. كاين الصحافه، كاين الجمهور، كاين ناس في التلفازه، كاين عالم تيتفرج، خاصو يعرف هذه المقابله واش بالفار ولا بلا فار. منير، هذه المعلومه في الاصل هذه معلومه غالطه، لان هذاك شمام فاش هضر مع هذاك كيدور وكيخرج. قال لك لا
قال لك لا راه يمكن عميد الفريق ديال الوداد ما كيفهمش الفرنسي ولا ولكن علاش طالبوا علاش نتوما يا اللعابه ديال الوداد والترجيب جوج طالبوا الفار في الشوط، رغم بان القانون تيقول لك ممنوع تطلب الفار كلاعب ولا كمسير، ولكن اللعابه ديال الترجي داروا اون رياكسيون وطلبوا الفار تاعهم. اللي بغاو فيها ركله الجزاء. حنا باش نوصلوا لك الداب الباب دارو، حنا عندي ديكلاراسيون تاع عبد اللطيف نصير كيقول لك اسيدي ما فراسيش، ما قال ليه والو. واش نصير مسطي غيقول لي الفار ما كاينش وغادي يمشي يضرب معاه؟ لا، والخطير ماشي هو هذا، هو ان في الاصل كيفاش قاسامه كيقول ليه الفار ما خدامش، هو كيهضر مع اصحاب الفار زعما كيقول لهم لا الفار لان المفاوضات على ما انتم تاكدوا لي، المفاوضات اللي كانت على ارضيه الملعب مع الفريق النادي الوداد الرياضي قالوا ليه احنا غنصلحوا العطب الله يحفظك بلاتي وغادي نبداو المقابله، ولكن ما تقولوش لينا شوفوا البيت ياك اخويا. لا هذه هي لا على ما اظن هذه هي المفاوضات اللي وقفوا فيها البارح. الله يا ماركي ولكن ما نحسبوش انت ماركي ونحيد لك البيت عاد نبدا معك بالفار. علاش هذا النصب والاحتيال هذا. حيت هنا القانون لانه لم مشاو حسبوا البيت سيورطون قسما في ايقاف مدى الحياه. علاش او ماشي نقولوا مدى الحياه، السنه المرفوق، لانه سيطيح في خطا تقني لان قسما دار خطا، هو استأنف التسلل بسرعه فائقه. كان خاصو قبل ما يستأنف التسلل يتراجع القرار ديالو، اما يقبل البيت ولا فاش قاسامه تسرع ولعب التسلل وطلعت لنا لا لين ميديان وجابت لنا ومن بعد هو المشرع تيقول لك جوج حوايج اللي تقدر تراجع فيهم في هذه الحاله هذه. فلا كان عندك الفار جوج حوايج، كارت روج ديريكت مثلا الدقيقه 10 كاينه كارت روج ما شافها حتى شي واحد، حتى الفار ما شافهاش. شويه المخرج اللي عند هذوك ديال الفار رجع لهم اللقطه ديال الطرد في الدقيقه 15. وقعت في الالمان سال الماتش، رجع للحمر وهبطوا الناس للفيستير، رجع سيدي كاين واحد البيلانتي رجع طلعهم من الفيستير وضربوا البيلانتي عاد صفر عاوتاني الماتش. ولكن هذه راه خطا في البطوله الالمانيه. قلت لك انا جوج حوايج اللي عندهم، اما كارت روج ديريكت ولا اما ليدونتيفيكاسيون. جبت الصفر مثلا اللعب اخر داس 10 دقائق وما يعرفوا بان ماشي نوصل اللي خاصو صفره، خاص مثلا نقاش غادي يعيطوا للحكم ويعيط لعمداء الفرق ويقول لهم راه بلاتي راه بويلا راه جبت الصفر النوصل، راه ماشي نوصل اللي خاصو صفره، هذا راه النقاش اللي خاصو صفره وتيعلم عمداء الفرق. اما تقبل البيت ولا ما تقبلش البيت، لانه هو انا نقول لك بويلا كنت نتذكر مع السي حميد باش انا عرفت، انا كان عندي احساس بانه ما كانش الفار. علاش؟ لان الاتحاد الدولي تيطلب من الحكام المساعدين تيقول لهم فاش يكون عندكم الشك في التسلل ما ترفعوش الرايه، خليوها تكمل خليوها تكمل معلم، وتيقولوا لهم الا كان عندكم اليقين 1000% هزوا الرايه. النقطه الثانيه تعليمات كاينه هذه القضيه، لان شفنا دابا في كاع الماتشات سيرتو في كوب دي موند لاكسيون كتلعب كيكون كوفرا وكيخليو لاكسيون غاده حتى كتسالي عاد كيهز كيقول لك راه اورجي وكيمشيو يشوفوها. والنقطه الثانيه اللي كان فيها شويه ديال الحدس هو الاتحاد المؤطرين ديال الفار تيطلبوا من الحكم تيقولوا لي مثلا صفرتي بيلانتي وجاو احتجوا عليك، تيقولوا لي دي معاهم وجيب معاهم في الهضره. علاش؟ بيد ما نشوفوا حنا خلي القاعات المراجعه خلي لها الوقت فين ما تزربش في التنفيذ ديال ركله الجزاء، فو غاني دو طون. تيقولوا ليه لا تمارك البيت واللعابه مشيو يحتفلوا بالهدف خليهم رخف عليهم خليهم. علاش؟ خلي القاعات المراجعه فين ترجع. لا قاعات المراجعه ما عرفتش فهمتوني ولا لا؟ انا فهمت. يربحوا الوقت خليو شويه الوقت باش يشوفوا داك الشيء واش فالابل. البارح تعلن على التسلل تلعب باسرع وقت لعبوا الاخرين رغم شوف في الاول الوداديين راه احتجوا غير خفيف، ما كانش عندهم داك توقفات الكره واحد توقفات الكره المره لا تجاتهم المعلومه عاد واش كان اليقين تجاتهم المعلومه لان الناس الوداد مريقلين ما تصيدوش بحال الناس ديال بركان. الناس ديال بركان مشاو مع الماتش مشاو معاه ولكن ما وقفتش اللقطه. انا نسولك واحد السؤال الله يجازيك بخير باش نعرفوا النصب بعينيه كيتمشى وحنا كنشوفوا. تيسيما في الماتش في البيلانتيات والفار كاين مزيان تيسيما صفر لان جاتو التعليمات بان الجول خرج حيت عاودوا اللقطه وبينوا الفار. شكون يفيقهم؟ الاحتجاج ديال الحارس المحمدي. مزيان سي تري مزيان سي تري بيان مزيان مع العلم ان البيلانتي الاولاني اللي جبت الجول خرج. لا لكن نعاودوا هذيك خاصهم يتعاودوا كاملين معلم. لكن نعاودوا هذيك سي تري بيان نمشي معك ضريبه حيت خاصو يكونوا لي ميم روبير ضريبه. دابا تيسيما شكون اللي كان في الفار في الماتش ديال الاهلي؟ كان سيكازوي ياك هو اللي كان نيت في الفار. لا الماتش ديال الزمالك الماتش كادير الزمالك وبركان شكون اللي كان في الفار؟
لا شوف لي باش نتاكدوا شكون اللي كان في الفار ديال الماتش. لا راه حيت كاين السميه بلاتي. اي كاين السميه. انت الزمالك ونهضه بركان تيسيما حكم. شكون اللي كان في الفار وشكون هما الحكام اللي كانوا في الفار في هذاك الماتش؟ علاش السؤال ديالي علاش؟ لانه البيلانتي غيتعاود. تيسيما صفر مع الفار، شافوا اللقطه بان لهم خرج صفر. دابا هذوك الناس اللي في الفار ياك حكام كلهم دوليين كلهم في الطوب، وتيسيما اللي في التيران حكم اللي كيدير كوب دي موند، حتى واحد فيهم ما عرف القانون كيقول بان تقول خصو صفراء. حتى واحد فيهم ما عرفها، لا هذوك اللي في الفار لا تيسيما لا حتى شي واحد. ولا الشهاده مع وجود النص تيقول لك النص صفراء. لا كاين شي حاجه فيها التقدير ما ولا شي حاجه ولا فرصه واعده ولا فرصه ثانيه. هذا تقدير. هذا مزيان سي تخي. هذا ماشي تقدير، لا هذا نص قانوني نوار سي بلون. مزيان. دابا تيسيما ما عرفش القانون وهذوك اللي في الفار ما عارفينش القانون، حتى واحد ما عارف القانون. لا بالعربيه كيتبهدلوا علينا. دابا غير السؤال ديالي انا بلاتي باش كل واحد بغيت غير نفهم واش بالنسبه لك انت كتظن بان هذوك الناس غيمشيو تما بلا ما يكونوا عارفين القانون؟ دابا حنا موجه هنايا جالس فاس عرف القانون وخليل سميتو كاين الفوق عرف القانون، وانتوما اللي كتحكموا في لافريك وكتحكموا كديروا كوب دي موند دافريك نسيتوا القانون. هذا هو اللي هذا واش دابا هذا ماشي كومبلو؟ دابا غير بالله عليك 8 الناس صعيب باش ما 8 الناس 8 الحكام دوليين في الطوب ديال لافريك، حتى واحد فيهم ما عرف بان الجول ديال مصر ديال الزمالك خصو صفراء. لان كون طردتي لي انا، لان شحال من واحد تيقول لك لا راه البيلانتي الاخر لا سيدي انا طرد لي هذاك نخسر انا ماشي شغل. انا باغي نخسر هادشي اللي قلتي عادي. السؤال دابا غير واحد القضيه حميد بغيت نركز عليها، حيت بعض المرات كنمشيو مع العواطف وداك الشيء. واش عباد الله 4 لتحت و4 الفوق 8 سيكازوي نعت الله وعالي فهاد النهار سيكازوي فين ما ندور هاد الورقه اللي عندي فيها الوثائق فيها سيكازوي. مزيان شوف لي الكادر تحقق لي. لا شوف دابا هادشي اللي قلتي عادي. 10 الناس بدلوا غير المواقع. دابا اللي كان اربيت اسيستون ولا افار واللي كان اربيت دو سونتر ولا فار واللي كان بين بركان والقاهره والرباط ورادس دوروا بيناتهم 10 الناس اللي داروا. علاش؟ حيت هما اللي عندهم لا ليسونس فار. اذا بلاتي دابا الشهر باش دار الفار هو الروتو اللي ناط فيه ديال التمزيق ديال ازار. وهذه غادي نقول لكم انا عندي واحد السر ماذا وقع من بعد. بغيتي هذا نقول لك ماذا وقع في قاعه الفار مع عبيد شارف وقاسامه. وقاسامه راه قاسامه عندي اليقين لان كاين تسجيل، عندي اليقين بان قاسامه ذبح عبيد شارف ذبحوا هو اللي فاش وقعت البوليميك رئيس الاتحاد الافريقي فاش هضروا معاه التقنيين قال لهم ما تقولوش لي دوك التفاصيل. ناض التروين وقفوا الاربيط صافي خاصنا نسكتوا الامور. ما بغاش يسمع التقنيين لان التقنيين كون سمع التقنيين كانوا يقولوا لي بان قاسامه هو اللي ذبح. علاش كيفاش هو اللي ذبح؟ فاش عيطوا لعبد شرف صفر بيلانتي. فاش قالوا لي إليا كيلك شوز كي كلوش تسنى. قالوا لي بحال هكا إليا كيلك شوز كي كلوش تسنى. قال لهم واخ شافوا اللقطه قالوا لي هادشي اللي عندنا هنايا هادشي اللي عندنا هنا حيت الكاميرات ما كافينش. لا قالوا لي هادشي اللي عندنا راه ماشي بيلانتي. جا شاف قال لهم خليني نشوف باش نتاكد. فاش جا شاف بينوا ليه الختام ديال اللقطه ما بينوش ليه اللقطه من الاول. لان كون بينوا ليه اللقطه من الاول ما غاديش يعطي بيلانتي. لان ازارو بلاتي حيت ازارو هو اللي قطع. هماش بينوا ليه الطرف الاخر من اللقطه. قال لهم هادشي اللي تنشوف بحال هكا تيتواصل معاهم هادشي راه مسجل. قال لهم هادشي اللي تنشوف في التلفازه في الاخر لا قال لهم هادشي اللي عطيتوني دابا بيلانتي راه بيلانتي. قالوا لي تحمل مسؤوليتك. نصحوا عليه حط البيلانتي دروا الفينال في القاهره. اوروزمون تيسيما كان في لو توب في فرنسا. تيسيما كان في الروتور كان مزيان هذاك الماتش هو اللي دار كاس العالم لانه كان مزيان وانقذ وجه الاتحاد الافريقي والتحكيم الافريقي. غير السؤال فهمتي دابا باش السؤال هذا الشيء اللي كتهضر عليه انت ديال الفار هذا النصب وهذا لي كومبلو اللي كيكونوا هو نفسه اللي وقع مع الوداد مع قريشه لو ميم. لان قريشه عطاوه الكره ضربات في اليد كيعطيوه الكره في اليد ديال الحداد ما عطاوش امشي معك ضريبه ما عطاوش اعاده ديال اللعاب الدوادي ضارب الكره ضربها شتت الكره وضربها هو اللي ضربها في السر واللي ديال الحداد ملتصقه مع الجسم. كون عطاو القريشه ما نظنش انا كون عطاو القريشه هاد ليماج غادي يصفر على البيلتي واخا هو فاشل مي كون عطاوه ليماج كلها اذا هادشي كيبين يعني كاين الاخوان حتى في المونتاج ديال لي زيماج اللي كيتعمل. مي السؤال ديالي اللي باقي انا كنهضر عليه واللي باقي نحس المغرب والمغاربه
ينوضوا يحيحوا عليه. واش عباد الله 8 ديال الحكام، 8 ديال الحكام. انا ما عرفتش علاش ذاك الفيلم تنسى ديال بركان الشبحه. ما فهمتش، الناس سكتوا عليه. واش السؤال ديالي انا بغيت نسول 8 ديال الحكام طوب في لافريك، حتى واحد فيهم ما قال اجي القانون اش كيقول؟ يقول خصو صفراء اذا خصو حمراء، حتى واحد ما عرفها. سي غراف. هادشي لا، هاد السؤال هذا اللي كتطرح هذه اللي كيدل على انه كاين الخواض. سمحوا لي انه باش يكون 8 ديال سي منير، راك انت انا نعتبرها هفوه. لا بلاتي، واش هفوه؟ لا واتحمل المسؤوليه بزاف هفوه. اسمح لي سي هفوه الاولى، هفوه الثانيه، هفوه الثالثه، الرابعه. انا اعاتب زميلي وصديقي، ما نقول زميلي، صديقي عميد الفريق ديالنا دار البركاني. فاش تعاود البيلانتي مشي عنده، فاش شافو ماش بالصفر يقول لي خويا القانون تيقول لك العود تياكل الترجيحيه ها صفر. حتى السي الكاتب العام كان ناعس، كان تا هو ما كيتفرج في الماتش. راه الناس باقي ما كيفرقوش بين انا غادي خدام وبين انا جمهور خصني نحيح. لا، واين هي الدورات التكوينيه للفرق قبل بدايه المقابله؟ اين هي الدورات التكوينيه؟ لان خالد الرويسي يمكن هذاك النهار هجمنا عليه وقلنا بانه ما دارش خدمته، ولكن اتضح بان خالد الرويسي دار خدمته، داير مجهود. هو داك الشيء اللي قد عليه، داير واحد المجهود. غير خلي دابا، خلي بركان احتجوا داك الشيء. السؤال ديالي واضح، اذا كنشوفوا الاسماء ديال الحكام اللي كاينين، تيسيماسي، كازوي، حفظناهم. واش هادو كاملين، هادو 8 كاملين حتى واحد فيهم ما عرف بان القانون واضح كيقول؟ ما يمكنش. اذا شنو ماذا يعني؟ هذا هو الخبث، هذا هو القوالب اللي كنهضروا عليه، هو انه الناس جايين. مزيان، رجعوا الماتش الوداد. دابا الوداد البيضاوي دخل لعب مقابله على اساس انها فيها الفار. مزيان، المسؤولين ديال الكاف عارفين بان الفار خاسر. ها واحد كون كان القجع كيف كيقولوا ما كيحكم، وراه علموه قالوا لي السي فوزي راه الفار ما كاينش، هضر لينا مع الوداد نفكوا هذا الفيلم. ما فخباروش، ما قالوا ليه والو، ما قالوا الوداد والو. دخلوا للتيران داروا لنا ليماج على اساس انه راه خدام، ولكن ما شدوش نقاط الفار. ما شدوش لينا حيت سي كازوي في لوطيل كيشرب فاتاي مع راسو ومهني. الا ما كان كيشرب شي حاجه اخرى. لا الا ما كانش الفار ما غاديش يجيبوا سي كازوي، يخليوه في الفندق. علاش حتى الامن ديالو باش يكون مامن ويبقى هذا ما عنده ما يدير. حتكون شدوه الوداديين غادي يفكروا في داك الشيء اللي دار. غادي يجي الملعب باش يدير واحد المهمه. المهم اذا كاين في لوطيل الاخر كيبين لنا راه كيهضر، واخا هو كيهضر مع داك اللي حداه ابي كيطلع عليه الشريف. علاش غنعيط عليه انا كنهضر مني ليه؟ داروا كل الاشياء باش يضغطوا على الناصيري وعلى الوداد وباش يديروا الرواج وهبطوا هذوك المسؤولين ديالهم وهبطوا كل شيء، وفي الاخر باش ما يتفرشوش لانهم عارفين بان العالم كله كيتفرج كيضحك عليهم باش يوقفوا المقابله، ولكن بالرجوله والله ما صوروا من عندنا شي حاجه الان. لان واش قالوا ليه هو راه مازال ياكد لنا السيد الرئيس ديال نادي الوداد، قالوا ليه راه الفار راه تيتصلح. دخل تلعب؟ لا هو تصلح شويه عاودوا قالوا ليه راه تصلح. دخل كمل معانا، ولكن ما تجبدش لينا البيت. هو قال لهم الا ما كانش الفار ما لعبينش. لا قال لهم واش الفار ماشينا لافي غيصيبوها ولا ماكينه ديال القهوه كانت خاسره كون جات الدرب غلف كون صوب والدرب غلف كون حيدوا كاع البياس اللي فيها وخدموها. هذا هو المشكل عند خوتنا التوانسه، وتا شدوا معنا اون تيز. ما يمكنش مره تقول لي بياسه ما وصلش، ما كايناش. مره كاينه حنا كنصيبوا فيه مره خاسر، ولكن بلاتي عادل الا تصيب ما ترجعش لي انا الدقيقه اللي تبارك فيها. هذه واعره. لا ديما نسطروا على واش بدينا بلا فار ولا خسر وسط المقابله. لا حيت باش ما لا شوف لا الاعلام التونسي فهم قالوا كل شيء ما يلعبش سيموني هذاك الاعلام ديالهم والناس ديال توانسه ما خلاو ما خرجوا. راه الناس ديال ليسبيروس راه الا كانت شي فيرسيون اخرى راه شويه غادي يخرجوها لنا. المقابله بدات بدون تقنيه المراجعه، ماشي خسر وسط من. انت قلت لي كاين واحد اللقطات بانوا لك كحكام بان لك بان الاربيط عارف بان عارف شوف راه قالها تلعب بالزربه لان في بيت اللي فيه الاحتجاج كنمشيو ديريكت للفار. لا ماشي ما تمشوش للفار، الاربيط كيوقف كيخلي الناس يشوفوا. واش يقولوا ليه؟ واش يقول لهم هو؟ تيقول لهم راه ما شفت والو، راني ما شفت والو، اما بالانجليزيه اما بالفرنسيه، اما تيقول لهم لا تيقول لهم راني ما شفت والو مثلا تماركا بيت تيقول لهم راني ما شفت والو تيقولوا ليه بلاتي تسنى نشوف واش كاين. غير اما هما يزكيو ليه القرار ولا يقولوا ليه جي بلا ما يجي يشوف التلفازه، ولا كان قرار اختلافي
فيه الجدال يجي يتحمل المسؤوليه. تقول لي خويا خذ الراي ديالك، خذ القرار اجي ديالك، حيت انت اللي مسؤول، انت اللي مسؤول. اجي خويا. ولكن الا كانت شي حاجه واضحه، مثلا الكره خرجت على خطوط التماس ودخلت، هذه واضحه بلا ما يجي القسم، غادي يقولوا لي خويا شاد ديك الكره قبل ما تدخل راه كانت وخاصو ياخذ ديك القرار ديالو مزيان. غير دابا حنا ما ياخذوناش في دوكا ويبقاو يخمقوا علينا وداك الشيء، حيت حنا دابا تصيدنا بقينا ملاهيين مع الزمالك داو الكاس وهذه ولا لعبنا ونسينا الاساس ان 8 ديال الحكام حتى واحد فيهم ما عرف القانون وما عرفتش كيفاش انا كيحكموا في الافريق وكيديروا كوب دافريك. الان هذا كومبلو بين الكاف والتوانسه والحكام. ما خصناش حنا نبقاو نطالبوا، حنا ديما مساكن ضعاف نبقاو نطالبوا نقولوا لا ردوا لنا حقنا، لا خاص العقاب. هذا النصب والاحتيال، هذا ماشي هذه القضيه اللي قلتي عادي. انا بغيت نفهمها حتى انا، لانه تعاقب هذاك الاربيط قريش اخونا في الله، ولكن هذاك الاربيط تعاقب لنا وقع الاشكال، كاين شي حاجه ولي ديريجون اللي مشاو داروا مع هذاك الشيء. علاش ما دابا شوف حنا جوج كمان ما نقدروش، حنا ما نقدروش نقولوا بانه عطاوه ما عطاوهش. كاين هذا الشيء ما نقدروش، ما عندناش عليه الحجه. هذيك 6 شهور بعدا راه غير منطقيه. علاش بناو واش كاينه اون كوربسيون؟ ما فهمناش. واش كاين خطا تقني؟ ما قالوش. الا قلتي لي انا ضعف في الاداء، قالوا كاع ضعف في الاداء ما نعطيوش 6 شهور. سامح لي قرار مجانب للصواب. عندك الحق يعني علاش بنيتي يا خويا؟ علاش بنيتي؟ واش اللي بغى يبقى يشير عطينا الارتيكل اللي بنيتي عليه. قلت لك لا كوربسيون مدى الحياه الله يعاونك. كان خطا تقني تبدا معكم 6 شهور العام وحنا غادي. لا بدلتي حقائق القانون كفر انديريكت وتقبلت مباشره وقلتي لهم بيت لعاب جبتي لي جوج صفرات. مي تقول لي ضعف في الاداء. شنو ضعف في الاداء؟ لا ضعف في الاداء و6 شهور يعني بالنسبه لك شنو؟ غير باش يسكتوا عباد الله. القضيه زعما انا تعاطفت مع الحكم لان كحكم تعاطف معه كحكم. هذا قرار مجانب. اش وقع في المقابله وهذا وقعوا لي هفوات وهذا انا مشيت معاه في البيت. شي انا ضده في البيت. البيت فالاب ديال الحداد، البيت ديال الوداد. اذا غير نتيجه المقابله. انا كاع الاحداث اللي وقعت انا البيت مختلف معاه في البيت، او صديق ديالي انا مختلف معاه في البيت. على ما كاين في القانون المعايير ديال لمسه اليد ماشي اللي طبقه. هذاك الشيء اللي دار هو اليوم عنده الحق. اليوم قانوني. اليوم تيقول لك ايما اكسيدونتيرمون ديال المهاجم. ولكن سيمونير الله يخليك، انا الماتش ما تلعبش اليوم. لا الماتش تلعب اللي كان القانون مازال. انت فاهم علاش فاهم؟ تتقرا شويه تتقل الناس. كاين الناس اللي ما عندهاش قانون تنفسروا لواحد الشريحه كبيره ديال الناس. متفق معك ونقدر نكون خطا. سؤال ملي سيتي سيما كيدير خطا تقني علاش ما توقفش؟ على بلاتي عادل هذا هو السؤال. سيما دار خطا تقني علاش ما توقفش؟ خصو من 6 شهور العام. علاش هذا مع وجود النص سي نورمال. نديروا فاصل ومن بعد نرجعوا. كاين بزاف ديال المستمعين اللي كيصيفطوا لنا لي ميساج. حنا راه غادي نعطيوكم الكلمه ايفيدامون توتالور من هنا واحد ثلث ساعه ان شاء الله. اتصلوا بنا هو عادل هو سيمونير مبروك. الا كان عندكم شي اسئله على هذا الشيء اللي طرا وشنو هما واش غيطرا في لي جور كي فيان ان شاء الله حنا موجودين باش نجاوبوا. راديو مارس، إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. أهلا وسهلا، مرحبا بكم معنا في زوم. اليوم اللي نطرقوا لمرحلة مهمة تتعلق بعملية إحصاء الأشخاص اللي لا يؤدوا الخدمة العسكرية. كم هي مدة عملية الإحصاء وشن هي الطريقة اللي يتم بها هذا الإحصاء؟ عملية الإحصاء اللي هي تستمر لمدة 60 يوم. مبدئياً جميع الشباب اللي عندهم ما بين 19 و 25 سنة في نهاية ذا العام معنيين بالخدمة العسكرية والمعلومات الخاصة بهم اللي تعود في قاعدة البيانات الخاصة بالخدمة العسكرية. يا غير راهو ما له يتم استدعاء جميع ذا الشباب. الاستدعاءات له يتم فقط عدد من الشباب اللي لا يكفي باش المؤسسة العسكرية تكون فوج من المجندين. وشن هي الطريقة اللي لا يتم استدعائهم بها؟ خالقة لجنة مركزية يترأسها قاضي رئيس غرفة بمحكمة النقد واللي اعتمدت على قاعدة البيانات الخاصة بالخدمة العسكرية واللي مرقوا منها أسماء الشباب اللي له يعود فوج المجندين. هذه العملية وعدلت باحترام مبدأ المساواة بين المواطنين والتوازن بين الجهات. الشباب اللي تم انتقائهم ليتوصلوا بإشعار من السلطات المحلية وخصهم في أقرب وقت يعبئوا استمارة الإحصاء في الموقع الإلكتروني www.تجنيد.ma.
إلا عادوا باغيين يستافدوا من إعفاء مؤقت أو نهائي لسبب من الأسباب اللي حددها القانون، خاصهم يقدموا طلبهم ومعاه الوثائق الضرورية في أقرب وقت للسلطات الإدارية المحلية القريبة من سكنهم أو مقر العمالة أو الإقليم أو عمالة المقاطعات اللي تابعين لها. هون لابد نشيروا النقطة مهمة، أي شاب عنده ما بين 19 و 25 سنة ما يحتاج يحاني الإشعار، يمكن له يدخل الموقع الإلكتروني www.تجنيد.ma ويتأكد إذا كان تم استدعائه ولا بداية. إذا عاد مستدعي خاصه يدخل في الموقع الإلكتروني المعلومات الثانية اللي تتعلق به، وإذا عاد ما هو مستدعي ويدور يمشي للخدمة العسكرية يمكن له يدخل معلوماته في نفس الموقع الإلكتروني. بالنسبة للشابات اللي يدوروا أدوا الخدمة العسكرية يمكن لهم يعبئوا استمارة الإحصاء على الموقع الإلكتروني، ونفس الشيء بالنسبة للمغاربة المقيمين بالخارج اللي مسجلين بالسجلات القنصلية، حتى هم يمكن لهم يعبئوا الاستمارة في الموقع الإلكتروني خلال المدة المخصصة للإحصاء. اليوم آفاق جديدة تنفتح قدام الشباب المغربي، شبابنا اللي توصلوا بالإشعار يا ليتهم يسجلوا عبر الموقع الإلكتروني www.تجنيد.ma في وقت قريب. الشبان الثانيين والشابات اللي دوروا يأدوا الخدمة العسكرية وعندهم ما بين 19 و 25 سنة في نهاية ذا العام يقدوا ملي يسجلوا في نفس الموقع الإلكتروني. إلى اللقاء. الخدمة العسكرية مفخرة وطنية وآفاق واعدة. نهائي تشامبيونز ليج مباشر على راديو مارس. ليفربول في مواجهة توتنهام، قمة كبيرة بألوان إنجليزية غتلتقيو معها نهار السبت مع 7 ديال العشية مباشرة على راديو مارس. راديو مارس، إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. ما غنضيعوش، ما غادي نطالبوا بحقنا وغنمشيو لو بلو لوان بوسيبل. هادشي اللي قال سعيد الناصري البريزيدون ديال الوداد. بغاونا نمشيو معاهم للفيفا، غنمشيو للفيفا. بغاونا نمشيو للطاس، غادي نمشيو للطاس، لانه عيب وحشومه انه يشفرونا بحال هكا بالعلالي، لان هذا سي دو فول، سي دي كوميدي كما قال عادل العمري. وعباد الله هاد الناس هادو 8 ديال لي زاربي حتى واحد ما حافظ القانون. لم تحبك بطريقه، لم تحبك بالعربيه، لم تحبك بطريقه بزاف. سيموني عجبتني عندك تحبك. كلشي في المغرب. انا اللي عجبني نقول لك واحد القضيه، انا عندك انت مفرنس. واش هادي صحيح؟ انا اللي عجبني، عرفتي شنو اللي عجبني؟ انت مفرنس عجباتني. هادي مفرنس معرف. نعم انا اللي عجبني في هاد لافير هو اسمع اللي زوين في هاد لافير شنو هو ترجي فاش صفر قسم على نهايه المقابله فرحانين فرحوا يغنيو ويطلعوا فوق البار. ولكن الجمهور كثير ديالهم انسحب ما عجبوش. خرجوا قبل هبطت غير واحد العدد. الناس عاقت حتى في تونس التوانسه اللي عزيز عليهم الكره اللعابه. نورمالمون هذاك الفيلم كل اللي وقع غادي يوقع هذاك الفيلم وتدي وتدخل في حالك وتحشم على اعراض طالعين فوق البار. يمكن غدا الترجي يخرجوا بشي تصريح رسمي بانهم تيرفضوا تيرفضوا هذا الكاس هذا. هذه شي حلمه خايبه، هذه شي حلمه خايبه فرونشمون. لا موفيز فوا لانه ما بغيتش نستعمل كلمه اخرى لان حنا هنا في الراديو، مي سي لو موان كون بيزير هو انه لا موفيز فوا ديال هاد الناس كظن ان غدا غادي يخرجوا. لا وهذه هي الروح الرياضيه. روح الرياض شي روح الرياضيه البارح. عجبتيني والله. والله اللي كتشوف انا نقدر نكون نتناقد معكم اليوم لان انا كنهضر معك تقني. انا كنهضر معك شو انت هضر بالتقنيه ديالك الله يسهل عليك. انت عربي كتهضر معايا بالقانون غير في القانون. كاع داكشي اللي قلتي ملي جلستي معنا هو اللي صالح فريق الوداد وما كاينه لا روح رياضيه لا تكافؤ الفرص لا حتى شي حاجه. اذا هذه قاعده ذهبيه ديال فيفا تيقول لك 3 الحوايج. تكافؤ الفرص، انعدام المنافسه الشريفه خاصنا نحاربوها، هي لا كوريبسيون، زائد الروح الرياضيه. هاد الثلاثه اللي قلتي كانوا في هذه المقابله. هاد الثلاثه اللي قلتي كانوا في المقابله. اول حاجه ما كانش تكافؤ الفرص. زيد شنو اخر؟ لا هذه تكافؤ الفرص ما كانش. في الرباط كان الفار،
فرنسا وحيدوا لينا بيت بالفار عباد الله. حيدوا لكم ماشي حيدت لكم. حيدوا لينا. ماشي لك تسيموني انت معنا الناس. شوف قال لك اسيدي بزاف ديال لي ميساج 5036 ديال ام تي تي سي بزاف اليسرى راه دخلت باش تعاوننا شي شويه. انا كنقرا غير اندينياسيون توتال سي لو summum de l'injustice sportive. Le Wydad, épaulé par la Fédération royale marocaine de football, doit impérativement se rendre au TAS de Mohamed Marrabat. انا نبغي نراسوري المستمعين ديالنا انه عرفتنا راه فوزي القجاع راه ايفيدامون راه غادي يمشي لو بلو لوان بوسيبل لا حنا كنهضروا على القانون وغادي يكون واحد الاجتماع ان شاء الله اليوم. والهفوات اللي طاح فيها المنظمين اللجنه المنظمه اللي طاحوا فيها راه هما نقطه القوه ديالنا حنا. الهفوه الاولى ما كاينش تكافؤ الفرص. النقطه الثانيه لا قررتوا تلعبوا هذه المقابله بالفار فينا هو البلاغ الرسمي موقع من طرف اللجنه المنظمه. النقطه الثالثه من يقرر ايقاف المقابله، هل الموظف ام الحكم من هذا يعني التليفون خدم بالعربيه ماشي الحكم. ما بين الناس مسؤولين في لاكاف هما ولاو كيدخلوا ما بقيناش في الكره دابا. اما لا بدينا بالفار عاد باش خسر الفار هضره اخرى. كاين واحد تتسالي وقرا واحد خاصك تبروفي ليا بانه بدينا بالفار. لا راه حيت هما قالوا ليه هما فاش هبطوا المفاوضات الوداد راه تفاجات. دابا الوداد راه ما امتنعتش باش ما تلعبش. لا راه كاين فرق. راه ما امتنعش وما انسحبش. ولكن عطيونا لا راه ما امتنعش وما انسحبتش الوداد. راه بقاو في الملعب تيقولوا لهم تحطوا لهم هما الوداد راه حطوا لهم غير سؤال. قالوا لهم علاش هذا الفار ما درتوهش اليوم. راه هذا هو السؤال ما بقاوش لهم جواب. ما بقاوش ليه جواب. حنا متفقين الوداد من حقها طرحت السؤال عادي علاش اخوتنا ما درتوش لنا الفار اليوم. فاجأتونا اليوم تقول لي في الدقيقه 60 ما كاينش الفار لان الوداد واحد الوقت راه تفاجات تقول لهم كيفاش ما كاينش الفار. هذا السؤال. اذا هذيك الوقت كله اللي بقينا تنتسناو ما لقاوش الجواب. الوغ انا بغيت نسمع لسعيد الناصري وحتى دير لينا حتى نصير الله يخليك. نصير كيقول لك بالعلاله ودي انا راه ما جا عندي حد قال لي بانه ما يكذبش. انا تنعرفوا ما يكذبش. هو قبيح في الكره ديالو في التدخلات ديالو في هذا داكشي اللي لعب الرجولي. ولكن القضيه السيمونيه كاين الشفاوي وكاين اللي زيد. عجبتني واحد هذه قبل من داروا تي بي مازيمبي قال لك ليسبيرونس شامبيون دو لا اونت. شامبيون دو لا اونت راه دابا فريمون شهور في الناس ديال ليسبيرونس. حنا غادي نمشيو لهذوك لي ميساج اللي تيتخ سير قول لنا بما انا شفت واحد التويتر ديال الفيس بريزون ديال تي بي مازيمبي دار واحد التدوينه في تويتر. لا دابا صافي دابا نيت خرجوا لها نيشان لان الناس هادو فرشوا الخبز دابا عند الكاف اما طيبوا عندها وتعطينا الخبز طيب اما لما قدات على هذا الشيء هذا تستشر مع الخبراء في الاتحاد الدولي هذا. واش فهمتيني دابا يعني كيبان لك بان حتى الكاف ديباسي بهذا الشيء اللي طرا. بان لي بحال حتى هما بانوا دراري صغار شويه في هذا المهزله هذا البارح. هو داك الشيء بحال انا فكرني فاش يلاه بديت الاربيتراج في التورنوا ديال رمضان تنقصر بعض المرات. واحد تيجي عندي رئيس اللجنه المنظمه تيقول لي السي مبروك ما تخسرش لي التورنوا غير بلا ما طردنا. فاش يلاه بدينا واحد السؤال مهم. دابا الكاف عارفه بان الفار ما خدامش مزيان متفقين ياك ما خرجش بالها. لا ما خرجش بالها. علاش ما قلتهاش للوداد؟ هو البلاغ علاش ما قلتهاش للوداد؟ علاش السؤال دابا علاش الكاف عارفه الفار ما خدامش علاش ما قلتهاش للوداد وترجي. حنا نعرف شوف انا ماشي معاك بعاد تترجي داكشي اللي قلت لك في الاول. علاش ما قلتهاش لهم؟ علاش بان كومينيكي علاش ما قلتهاش لهم؟ هذا السؤال. وديك الساعه واش نلعبوا ولا ما نلعبوش؟ سي لو كي ديسيد. حيت علاش الوداد اش تقول لك اخويا؟ تقول لك الكاف مرحبا ما كاينش الفار مرحبا ولكن سيروا نصيبوا ونلعبوا. وقت ما بغيتوا نلعبوا ماشي ما عندناش. اذا السؤال ديالي واضح. الكاف عارفين الفار ما خدامش علاش ما علموش الناس؟ علاش ما علموش الفراقي؟ كاين واحد هذا هو السؤال. كاين واحد الملاحظه. واحد الصديق قال لي بان اللاعب الذي سجل الهدف نزع القميص الجزائري اللي ماركا البيت نزع القميص. القانون تيقول لك لا نزعتي القميص خاص انذار. ما عطاش ولا ماشي ما عطاش غير المخرج. حنا ما عرفناش دابا واش عطاو ولا ما عطاش. المخرج ما شدش لينا الصفره وما تكتباتش الصفره في الاصل. وفي النص القانوني تيقول لك عند الاحتفال بالهدف ونزع القميص انذار. هذا شو هادو لي بتي ديتاي. لا هذه في النص القانوني. لا En parlant de notre canonnier, légalement parlant, quelles sont les implications du non-respect des clauses de la réunion technique convenue avant le début du match? عبد الجليل من الدار البيضاء كيقول لك كاينه ديك لا ريونيون تكنيك ولكن الا ما قلتوش لينا داك الشيء اللي غادي يطرا انه الفار مثلا ما كاينش. كنهضر بليكري انا اداره تنتعامل مع اداره. شافوا معنا تنتعامل مع مؤسسه. حنا الوداد ما عندها حتى شي اكري من طرف لاكاف ولا من طرف ليسبيرونس من الناس اللي نظموا الماتش. اذا خصنا نسميو الاشياء بمسمياتها. واحد الجهاز وصي عارف بان الفار ما كاينش
ما كيعلمش الفراقي. ما قلتيش لي باغي تقول انت تونس شكون اللي غادي تجيب دابا؟ شكون اللي السؤال شكون اللي غادي يجيب عطاه الصفرة عطاه ماشي مشكل عطيه ما يعطيش ما شغليش انا كنهضر على الاساس. عطينا البيت السؤال اول فار عندكم خدم الصفر السؤال نمشي معكم نمشيو باش الناس يمشيو معنا ضريبه باش نضحكوا شويه لان الناس مقلقه شويه مقلقين ماشي جمهور الوداد المغاربه مقلقين. سؤال ضربه الكاف جهاز وصي مزيان وصي على هذه المقابله اللي غادي نلعبوا. هو عارف بان الفار ما كاينش ماشي ترجي لي منظمه مزيان اللي قلتيها الكاف برافو الكاف ماشي ترجي مي الكاف منظم ديال المقابله بمساعده من؟ دابا الكاف فاش كتبغي تجي تنظم هنا في المغرب كتمشي عند الجامعه الملكيه المغربيه اللي كتحمل المسؤوليه. انا الكاف غادي نجيب الاجهزه ديال الفار وغادي نصيب وغادي ندخل التيران وغنقاد بمساعده من؟ دابا هذاك توانسه هما اللي حطوا لي الفار. دابا داك التيران رادس ما عرفش بين الفار خدام ولا ما خدامش. لا وشركه معتمده اغريي عالميه. هما كاينين 4 الشركات كاينه شركه انجليزيه شركه سويسريه شركه اسبانيه. وي خاصك تجيب وحده من هذه الشركات اللي عندها لاغريمون من عند الاتحاد الدولي تيجيبوا التقنيين ديالهم تيجيبوا الماتيريال ديالهم. ما يمكنش نمشيو ضربه عافاكم مشيو ضربه عادي. الكاف هي المنظم ياك غادي تجيب الفار عارفه الفار ما خدامش الوغ هذوك الناس اللي في التيران التقنيين والناس اللي غيصيبوا الفار توانسه اللي كيخدموا لي تكنيسيان ما غيقولوها لا لرئيس الترجي ما غيقولوها الناس ديال الترجي ما في خبارهمش. لا حتى الشركه اللي جات اجنبيه عندها تقنيين غادي يقول لهم خويا حنا ما خدامينش لا حنا ما بديناش اليوم نوفروا لكم علاش انا نقول لك واحد القضيه لان لافي ديال الماتش في الرباط الكادي ديال الوداد دارت ان تيست مع جهاد قريشه داروا تيست معاه. اذا ما داروش تيست نهار الخميس ما دارش التيست الله يرحم. واللي قال لا واللي كان دابا اللي كاين ما تكعش عادي ما تكعش دابا اش بغيتي يبقى سي حميد ولا كان شي صحفي تيتصنت لينا عرفت داروا في تيران الوداد لا كان شي صحفي تيتصنت لينا وشاف بانه دار تيست فرانس لا كاينش تيست لا فهمني دابا انا وياك ما كناش فرانس لا كان شي واحد دابا راه كان جوده سولنا جوده واش دار وما كانش كون كنقول قالها لينا اذا ما دارش تيست اذا الحكام عارفين بانه ما كاينش الفار ناويين غيديروا الماتش بلا الفار. الحكام عارفين ما كاينش الفار الكاف عارفين ما كاينش الفار ما دارش التيست ديال الفار وفي الاخر تبغي تنصبوا علينا هذا النصب والاحتيال هذا خصو محاكمه. حنا ما شوف حنا الكوبا كولو ما عندنا ما نديرو حنا هاد الناس هذوك اللي خصهم يتحاكموا. سمح لي لا خوف على المغرب علاش عندنا رجالات بالقانون. شوف ايبولا بايبولا ديالو ربحناهم بايبولا ياك ايبولا وربحناها صافي. حنا حاجه وحده اللي كتبقى فينا وفي كاع الجماهير المغربيه هو لعبوا معنا كره تربحونا ب5 تربحونا حتى ب6 ماشي مشكل ولكن بالكره وماشي بالقوالب. المنافسه الشريفه بالمنافسه الشريفه كيما انا جيت ما كاينش منافسه شريفه. لا كاين القوالب كاين شوف علاش حنا ما كنديروش القوالب كاينين الصابه. شوف كاين القوالب لانه فينال ديال كاس الكاف العالم كله كيتفرج 8 ديال احسن الحكام في الافريق حتى واحد فيهم ما قاري كلهم كسالى كلهم اميين وباقي حتى واحد فيهم ما تحاكم داروا خطا تقني ومهزله وبدلوا القانون ديال نواغ سيغ بلون صاحبي نواغ سيغ بلون وحتى واحد ما حكمهم للاسف كل ما كان التخربيق هذا النصب والاحتيال هذا بعيني اجتماع ديال انا غنرجع عندك السي منير واحد الدقيقه نديروا فاصل 12 و12 دقيقه عادي بدا كيشرق في الوريقات كالمي يسرى حنا جايين لا بيب ورجع. راديو مارس إذاعة الرياضة والموسيقى 100%. Une légende intemporelle, une nouvelle façon de vivre la Méditerranée, le port de Tanger-Ville. Envie de l'explorer? Rendez-vous aux journées portes ouvertes le 15 et le 16 juin. Profitez d'une animation riche pour les petits et les grands et visitez la muraille, les borges et les portes restaurées de la Médina, ainsi que la plus grande marina urbaine du royaume, Tanja Marina Bay International et son showroom. Pour plus d'infos, contactez-nous au 05 39 33 17 17. راديو مارس إذاعة الرياضة والموسيقى 100%.
والله لا مصيبه بالله هادشي اللي تفرجنا فيه البارح مازال. انا بغيت نسولك سي منير، كندير دي زيبوتيز. صور كل ما كناش وصلنا للفينال، كل ما طراشات كنا ممكن ما نعيقوش بهذا المزاله بان خوتنا التوانسه كيمثلوا عندنا كيقول لك اودي راه الفار كاين، وفي الحقيقه راه ما كاين لا فار لا والو، ويمكن يكونوا لي زاربيتر مغاربه هما اللي يكونوا داروا هذا الفينال. حنا نفرحوا يكونوا عندنا فرق مغربيه، بقات عندنا الفينال ديال الكاف لا ديال الشامبيونز ليغ، ولكن يكون متيقن. ولكن شنو لي زاربيتر ماروكات ما يقدروا يتصيدوا بحال هكا ولا كيفاش؟ متيقن. لا كنت تشوف الجعفري ولا جيد في الفينال، واحد فيهم كنت تشوفوا علاش النقط ديالهم كانت جد ولكن كون كان مثلا سي جيد في الفينال وغادي يمشي وهاد ليسبيروس داير هاد المهزله والفار ما كاينش، هو غيولي بحال القضيه ديال قصامه. لا غادي مصايقينو. لا المستوى ديال الدراري ديالنا حنا تنعرفهم وسون دي كوليك ديالي، انا تنعرفهم الناس ضابطين القانون وضابطين النقطه مع الفصيله. كنظن بانه قبل تيست ما غيديرش مثلا ديال الفار، غيجي يقول لهم عباد الله شخصيه الحكم ما دارش ديال الفار. شخصيه الحكم لا بيرسوناليتي، تنهضروا هنا على بيرسوناليتي. حكم اللي غادي يقبل باش مثلا حنا ندير اونتر بارونتيز باش يقبل هذه المسرحيه هذه، راه انا شخصيه سمح لي، انا شخصيه كاين بروتوكول خاصنا نحترموا البروتوكول، خاصنا نحترموا. غادي يقول لهم مثلا الاربيتر واخا ما كاينش الفار، الفراقي في خبارهم كلشي في خباره، ونبداو المقابله. والوداد تعطينا واحد التاكيديه والترجي كتابه باننا بناء على المراسله باننا المقابله غتلعب، والجمهور المغربي والجمهور ديال العالم يعرف هذا الماتش هذا بدون تقنيات المراجعه. اذا هادشي كله مسرحيه. هذا مسلسل عربي تفرجنا في الحلقه ديالو الاولى في مات البطل لا اسمح لي هذا مسرحيه، هذا المسلسل لا مسلسل فاشل، هذا بحال المسلسلات ديال رمضان اللي عندنا في رمضان، عرفتي هذه الكاميرا خافيه بحالهم لا ميمشوز عادي فاش كتسنى شي حاجه غتوقع ويرا ما وقع والو بحال هادشي. انت كتفطر كتفرج كيجي الله ما فطرتيش نسيتي تفطر، لان هذه مسرحيه. لان دابا فاش كنشوفوا الكاف بحال دابا داك بوشماوي هابط لتحت، اش كدير اخويا؟ لاش هذا هو السؤال، لاش هبط؟ انت 20 عام وانت رئيس ديال لجنه التحكيم، هاد الحكام كلهم دابا اللي كاينين كنتي الرئيس ديالهم كتحكم فيهم، ملي انت غتهود وتمشي عند قاسامه وتهضر معاه وانت تونسي وفي تيرانك، اذا هذا في حد ذاته اش كدير تما اخويا؟ اش كدير؟ رئيس الوداد، الرئيس ديال الترجي والرئيس ديال الكاف، انت اش كدير تما؟ اش كدير؟ كتعطل على الناس خويا، فلوس البيترو ديالك سير خدم بها بعد عندنا. هو الشيف ديريكت ديال القسامه 20 عام هو الشيف في هو دابا عضو في المكتب التنفيذي. راه كان لابس البارح لاكوستيم اوفيسيال ديال الترافاي ديال العمل. والله شوف والله العظيم زعما انا بعض المرات فاش كنجلس مع راسي كنبدا نحلل، واخا هو فاش مع هادو راه ما تقدرش تحلل، والله ما تقدر تحلل. مي كنشوف الناس اش كيديروا بعضياتهم، اش كتشوف التوانسه ولا المصريين اش دايرين في الكاف وكيدخلوا وكيديروا وكيلصقوا فيك انت، وحنا ديالنا لا يعني ملي كتقول بحال هكا عادي بغيتي تقول بان كيديروا قد راسهم ويخرجوا ولصقوا فيك تجربه الحرفه لا الحرفه، ولكن هذه ماشي تجربه ولا حرفه السيبونه، حنا عندنا العياقه. شوف حنا المشكله ديالنا، شوف ونشفرك بالحرفه ولا نشفرك عاوتاني وشوف حنا المشكله ديالنا هي الناس اللي عندنا هنا، الناس مرض فيهم العياقه. فاش كتشوف الصحفيين المغاربه كيدوزوا مع التوانسه وكيبقاو يشكروا في التوانسه ويطبلوا للتوانسه ويسلخوا القجع ويسلخوا المسؤولين اللي عندنا في المغرب، غدور علينا الدور. حنا شوفوا فين وصلنا دابا، وفينكم اللي كنتو كتطبلوا وتصغرتوا لهم. الاعلام المصري والاعلام التونسي يدرس، والله لا يدرس، والله لا عندك الحق، والله العظيم في اقوى الاكاديميات النيفو عندهم طالع. ولكن بينا قدرة الله غنحاميوهم كاملين، قدرة الله. انا ما متفقش معاكم اللي كتقول النيفو عالي، ديال التخلويط ديال لا موفيز فوا، لا النيفو عالي في الدعم ديال الفراقي ديالهم، النيفو عالي في المواكبه ديالهم، النيفو عالي في انهم كيهزوا لهم النيفو. حنا عندنا الطباله والخياطه مالهم كيمشيو باش يسلخوا المسؤولين ديالنا باش يديروا زوين، باش يعيطوا عليه التوانسه يدوزوا معاهم ولا يعيطوا عليه بي ان ولا يعيطوا عليه. هذا هو المشكل. هو حنا خصنا نكونوا يد وحده، كيف من الوداد، كيف الرجاء، كيف طنجه، كيف الحسنيه، ماشي نحاربوا بعضياتنا على ود الاخرين. سي سا لو بروبليم، سي سا. حتى الاخراج التلفازي يجب ان يعطى الاخراج التلفازي لشركه محايده، لا كان في المغرب ما تعطاش راسنا. راك الشيء ديال الحسنيه ما تعاودش. لا حتى النقل التلفازي ديال لان كون كان النقل التلفازي بموضوعيه في مقابله الزمالك وبركان الهيف كانوا غيخرجوا شي حويجات. راه كانت النقل التلفازي كانت فيه كاين شي حاجه ماشي منير. انا سمعتك البارح مع دنيا سراج وقلتي واحد القضيه اللي انا متفق معك مليار في المية. كيفاش دابا هاد كاساما
غادي تجيبو باش يدير الفار الوغ كو في البطوله ديالو ما عندوش الفار. هذا عرفتي علاش دابا امتى دار الفار؟ علاش اخويا ما جبتش لي انا واحد طالياني هذه 3 سنين عارف مزيان شنو هو الفار كيفاش كنخدموا؟ لا هذه لا لوجيك، لان في لا كوب دي موند الفيفا اعتمدت على الناس اللي رجعتوا دابا الارشيف لي زاربيتو كالشو. علاش الطاليان اعتمدوا بزاف؟ لقينا الطاليانيين بزاف لانهم عندهم داروا هفوات في البطوله ديالهم، داروا هفوات تعلموا والحكام الافارقه مشاو للاستئناس. هذا دابا الحكام الافارقه داروا دوره في لا كوب دي موند، هذوك اللي مشاو لا كوب دي موند دار الدوره في قطر شارك فيها. واش الدوره سي بون؟ لا نكمل لك الدورات اللي داروا. دار الدوره في قطر وشارك فيها رضوان جيد بامتياز. دار الدوره في جنوب افريقيا شهرين دابا وشارك فيها الجعفاري وجيد وازقاو بامتياز. ودار الدوره في الرباط شارك فيها جيد وازقاو والجعفاري واكركاد بامتياز. 4 دورات ليست كافيه، لان خاصك الممارسه. واخا تنعطيك لا فورماسيون خاصك تمارس واخا تمارس اوف، لان كاين واحد لو موديل سميتو اوف. تقدر نلعب انا وياك دابا ندير واحد الشامبيون صغيره اوف، يعني في ان ماتش لا مثلا نقدروا نديروا واحد التورنوا ديال التشالنج هنا في المغرب مثلا نديروا دوري ديال التشالنج، ولكن يكون اوف. هذاك الشيء غير اوف، غير في اطار التكوين تنبقاو اوف وداك الشيء تيتصلح وتيكون عندنا مؤطرين. وهذا لان تكوين العنصر البشري وتثبيت الكاميرات في مكان جيد وهم عاد باش حسن النيه. 3 الحوايج. حيت هذه القضيه اللي قلتي مهمه. حنا فاش غادي نهضروا على الخلاصه هو ان عندنا حكام في افريقيا كسالى. ها واحد حكام في افريقيا. لا المغاربه تبارك الله عندنا متميزين. الحمد لله عندنا المغاربه متميزين. عندنا 7 الحكام تبارك الله مزيان. سي تري بيان. ملي فاش كنشوفوا عباد الله 8 ديال الحكام لي ميور في لافريك توعثوا مقارير القانون، انا كنحطوا علامه استفهام. فاش كنشوفوا حكم مصري اللي كان في كوب دي موند وما قادش يشوف ويديسيدي وما قادش يفرق بين قانون اللي غيبدا في لو 1-6 وبين قانون المسابقه اللي ملعوبه في عام اخر، بحال دابا هذا كسول. لا بحال دابا كاس العالم اللي كاين دابا في الشباب ديال بولندا. هذا الكاس العالم كان في الشباب تعطات التعليمات للحكام، قالت لهم طبقوا التعديلات الجديده ولكن عطاتها لهم كتابه. قالت لهم دابا انتم باقي ما دخلش شهر 6 ما يطبقوا القانون. علاش تطبقوها؟ باش تاخذوا لا مزيان ديالها. واش عندك ليكري اللي هضر غدا في شي بوليميك يجبدوا ليه ليكري يقول لك ها اخويا لا هضر شي منتخب في بولندا دابا في كاس العالم الشباب ولا يكونوا عندك شي واحد ولا تيديروا لا بلاتي. المنتخب المغربي فاش مشى لروسيا راه الاتحاد الدولي وفر حكام المنتخب كلنا للمنتخب جا عنده اللوطيل ودار معاه واحد الدردشه حول تعديلات. وان شاء الله المنتخب ديالنا قبل ما يمشي لمصر غادي يجلس مع الاساتذه ديال التحكيم باش يعطيو التعديلات باش في مصر ما يتفاجئش. التعديلات القانون. غير لي ميساج، كاين لي ميساج يسرى عندنا بزاف ديال لي ميساج هذا الصباح. نمشيو. انا بان لي عادل العمري تا فريمون هكا جو سوي فيغ دو تو دي عادل. انا بان لي راه المغاربه كاملين بينوا على التمغربي ديالهم بهذا الحكره. افيكتيفمون حميد كاينين بزاف ديال لي ميساج اللي كيصبوا في هذا التوجه. واحد الميساج قال لك رجاوي ودادي ميتون مان دون لا مان اي بلامون سيت كوميدي تونيزيان. ان اوتر كومونتير حميد كلشي كيتسائل على يمكن القرارات اللي يمكن يخرجوا في هذا الاجتماع ديال لاكاف. اش يقدر يطرا لو 4 جوان اكزاكتومون. واش الماتش يقدر يتعاود؟ واش الوداد غادي تعاقب بحكم انه اش دار لك انت سي منير في هذه القضيه لا ريونيون اكسبسيونيل لو 4 جوان ديال الناس ديال لاكاف اللي كيقول لك ريغلومونتير؟ القوه ديال الوداد فين دابا؟ او القوه ما نقولش القوه ديال الوداد، القوه ديال الجامعه ديالنا فين دابا؟ في الهفوات اللي طاحت فيها. 2 حويجات بعدا هما الاولانيين. عدم تكافؤ الفرص بين علاش نقول لك عدم تكافؤ الفرص؟ لعبتي في بركان 90 دقيقه مع الزمالك، علاش ما لعبناش الاشواط الاضافيه في الزمالك؟ علاش كل لعبنا الاشواط تكافؤ الفرص؟ لا كل لعبنا الاشواط الاضافيه لهي في مصر غادي نلعبوا 120. اذا لا يعقل تلعب 120 دقيقه في مصر. هادشي علاش دزنا لي تيغو بيت مباشره. راه هذه مثال ديال تكافؤ الفرص. الساعه ما تلعبش في بلاد اخر اكثر من بلادك. 120 الا كنا لاعبين في التيران. انا عطيتك مثال ديال تكافؤ الفرص. تكافؤ الفرص اخر العب سيدي بالفار، العب بالفار سورتو منير. اللي لعبتني ما غاش تصرت ليا وعباد الله انتوما استفدتوا حيدتوا لينا بيت بالفار واليوم تجي دير لينا حقره الفار ما خدامش. كونوا مع لي ميساج دوك هادشي اللي يقدر يطرا بالنسبه والبلاء ما كاينش بلاغ. لا كانت واضح. السؤال كيقول لك واش الماتش يقدر يتعود مثلا واش غيتعود في شي تيران نوتر ولا غيتعود في تونس؟ كاينين هاد لي بوسيبيليتي كاين وانا عارف اش نقول. لانه كاينه النقطه الاولى قلت لك وسير معايا دقه. كاينه الاولى هي تكافؤ الفرص ما كاينش. النقطه الاولى ما كايناش. النقطه الثانيه فريق الوداد البيضاوي ما تخبرش بكتاب
تيقولوا لي المصريين كتاب، حنا تنقولوا مراسله، المصري تيقول لك لم نخبر بكتاب. ما كاينش مراسله، ما كاينش اكري، وما كاينش الموافقه ديال الوداد كتابه هي والترجي. خاص الكاف تخبر الوداد والترجي، خاص الوداد تخبر. اذا ما كاينش هادشي. الدقيقه 60 عميد الفريق ديال الوداد يتفاجأ، هو والمسؤول الاداري ديال الوداد يتفاجؤون بعدم وجود الفار اصلا. الوداد طرحوا سؤال. دونك بالنسبه لك هادو كاملين جعلوا انه ما تيتعود. لا الوداد طرحوا سؤال، قالوا لهم كيفاش الفار ما خدامش؟ ما لقاوش لهم. اش قالوا لهم؟ ما لقاوش الجواب. شويه هبطوا عندهم. اش قالوا لهم؟ قالوا لهم اسيدي الفار حنا تنصوبوا فيه، هو تصوب. لعبوا. لا قال لهم هو تصوب. قالوا لهم لا ما جبدوش لنا البيت. الوداد عاودوا حطوا لهم السؤال، قالوا لهم علاش ما بديناش بالفار؟ تما فين تعلقت المقابله وتوقفات وتعطات الكاس. وحنا قلنا علاش تعطات الكاس، لان كانت مساله ايجابيه للجمهور والشعب هذا، لان كانوا غيكونوا ضحايا وكنا غادي نشوفوا واحد الفوضى في الملعب. واش الله يحفظ الوداد بوتيت سانكسيوني؟ كيقولوا لي الناس بزاف عندك الله يحفظ لو 4 جوان يجيو يديروا لنا لا سانكسيون. وكاين حتى سؤال العادل العبر كيقول لك اودي عادل قول لنا علاش فوزي القجع ما حضرش الماتش البارح؟ فوزي القجع راه كان حاضر معاهم في التليفون وكيستاشر مع الناصري باش فاكتيمون اش غادي نديروا. ملي بات ليه المهزله حتى هو قال سعيد اسيدي الا ما رجعوش لينا الفار خرجوا ما لاعبينش يعطيونا حقنا. راه هو ضابط القانون. راه على بال تبارك الله راه داكشي علاش حنا غاديين وغادي كاع الا ما بغاوش نمشيو حتى كاينه الاشكاليه يقدروا يسانكسيونيو الوداد مثلا. لا قول لي شي حاجه اللي ايجابيه في صالح دابا الجنون دي. اعطيني دابا انت، انا عطيتك الهبه. حيت الوداد ما بغاتش تكمل الماتش. لا ماشي الوداد ما غاتش تكمل الماتش. قالت لك الوداد علاش ما بديتيش بالفار؟ ما جاوبتيهاش. الوداد راه ما انسحبتش. واش الوداد انسحب؟ القضيه مهمه. الوداد ما انسحبتش. واش الوداد ما انسحبش؟ واش الوداد انسحبت؟ لا الوداد بغات حقها. واش الوداد غادرت الملعب مشات للمستودع الملابس؟ لا صافي. لا بقاو دوت ميساج يوسف. لي زوتر ميساج حميد قال لك راه ما كانتش لافار دونك في لالي كانت لافار في لالي دونك ما يمكنش نلعبوا الغوتور بلا لافار. ما نسكتوش اخويا، ما غاديش نسكتوا حيت المغرب ودول اخرى هما اللي غادي يقدروا يزيدوا بالكره في لافريك القدام. ان اوتر ميساج لافار ابارامون ا فونكسيوني على فان دو ماتش دونك سيتي ان سابوتاج. بزاف ديال لي كومونتير لا نصير قال لك بانه كانت في اخبار وقبل من الماتش وبانهم هما اللي ما بغاوش يكملوا. ولكن كيف ما قال لنا بلاتي كاين دير لنا عبد اللطيف نصير سمح لي يا يسرا حنا غادي نسمعوا نصير بنيتو جا كيهضر اودي الله يهديكم اودي راه ما فراسوش السيد غادي يدير مهزله كبيره. نسمعوا عبد اللطيف نصير. انا عميد فريق الوداد ما تكرهش ما تجي واحد على الفار. الناس وصلنا شي فار انا بعيد على الفار. انا مسؤول غادي يهضر معايا الحكم على الفار واش كاين ولا ما كاينش. انا كيهضر معايا الحكم يهضر معاك يهضر معايا شي حاجه اللي كتخص اللاعبين. شي واحد من باش يكونون من التحت اللي يكون مخالف اللون ديال التوني حتى واحد ما يدير ليفا غتكون مخالفه اللون ديال التوني. انا بالنسبه لي الفار ما دوز من الحكم بتاتا على الفار وانا بعيد عن ديال الفار. والبارح دارينو تكنيك تعطات فيه لا ليست بلا الفار كاين تما بقيت ناقصهم ماشي انا غير ناقص مع العرب في التينان. اولا لاحظتوا الشوط الاول كان المدرب ديال الترجي هو كيحبسوا اللاعبين يقول لي رفعتوا بالفار واللقطه فهمت. اذا هنا كتكذب بلا الاربيط ما دوز معنا كاع على الفار كما كيقول عميد ديال الترجي. هما دغيا لقاو تخريجه بلا راه تقاو لنا الفار قبل ما نبداو المقابله الفار ما كاينش. هما حنا لاعبين بريميتو ما كيحبسوا يقول لي رجع للفار. اللاعبين ديال الترجي كيديروا الاشاره ديالهم يقول الله رجع للفار. هما قال لهم ما كاينش الفار. هادشي باش تعرفوا شوف هما داروا داكشي اللي بغاو. الا دايرين داكشي اللي بغاو. لا الكلمه الاخرى علاش الترجي طالبوا بالفار؟ حيت براسهم كيتسحابوا كاين الفار. اذا انت هما على حسن النيه طالبوا بالفار. شوف غير كيفاش كيهضر نصير كيتبان بينا سبونطاني بزاف. سيد العفويه هضرتي على واحد النقاط مهمه. قلتي تكافؤ الفرص، قلتي الفار. واحد القضيه مهمه ما كنهضروش عليها. والبيت راه بيت خصنا نهضروا على اول حاجه. لا نتيجه المقابله هي 1-1. 1-1 هذاك راه بيت بيان سور. خصنا نهضروا على واد الفار. ماشي فار ما فار ما الهضره. مي البيت بيت. لا كون كانت قاعه المراجعه ستصحح دابا حيت الناس كيهضروا على 1-0. نو راه 1-1. لا 1-0 بس ثالث المقابله. لا دابا حنا دابا في 1-0 مزيان 1-0 النقطه اللي وصلنا عليها ديال الاربيط. لا سامحني سي عمر. الحكم خطا هو الحكم المساعد. من يصحح الخطا هي قاعه المراجعه. مزيان قاعه المراجعه ما كانش ذاك النهار. مزيان ماشي ما كانش قاعه المراجعه كانت ما بغاوش يديروا. انتم اللي ما قلتوش لنا راه ما كانش. بالنسبه لنا حنا كاينه راه هنا في كاين المشكل. حنا كتقول لي قاعه المراجعه ما كانتش. لا خويا كانت. راه تفاجئنا حتى الدقيقه 60. اذا كانت انا راك جالس بالنسبه لنا حنا كاينه نراجعوا الخطا الحكم عاد قلتوا لنا ما كايناش. اذا البيت ديالنا حنا
خاص قاعه المراجعات تقول لنا راه بيت، خاصها تصحوا. اذا واحد لواحد اما تقبلوا اما تصحوا اما تزكي هذاك القرار. واخا خاصها تاخذ قرار. واخا لا مزيان، اما تزكي اما تقول لك خطا. البيت واش بيت ولا ماشي بيت؟ بيت. اذا واحد لواحد. لا بيت بهذاك الاخراج، هذاك الشيء اللي بورونا بيت واحد لواحد. وبلاتي ما يعاودوش لنا البيت بالرالونتي. اتونسيون راه الرالونتي فيه فيه كيديروا فيه اللي بغا. طلق لي اللقطه طلق كلها طلق لي عاديه سيمونير والله حتى شفتهم بالترا رالونتي ماشي بالرالونتي بضريبه واحد الطياره بين راه بيت فالابل. واحد الوليد عنده 8 طون من العائله يلا بدا يلعب الكره، كان جالس يتفرج حدايا وانا فاش يكون جالس حدا ذاك الوليد تنبغي نوريه بعض الادبيات وبعض القوانين ديال التحكيم. هو يدور عرفتي هو في البلاصه قال لي يا عمي واش تبدل عاوتاني القانون؟ والله لا راه غيبدلوه لين. قلت لي لا بلاتي اخويا تنعاود نتاكد، راه قلت لي يمكن كاينه شي حاجه ولكن الامور. اذا باش نركزوا على واحد القضيه، 1-0 ماشي 1-1. 1-0 وقفنا على الفار. الفار الان تفاجئنا بانه ما جاش. اذا مزيان ما جاش، هو كان وما جاش. عرفتي شحال واعر عندك هذه كانوا ما جاش. لا كانوا واش هذه فينا كانوا ما جاش. كانوا ما جاش. منين ما جاش؟ من لوطيل ما جاش ما عرفتوش منين ما جاش. انا وليت كنحترم التورنوا د راديو مارس والله العظيم. والله لا زعما كان كيجيني اذا اول حاجه فاش غادي نمشيو نوقفوا عند المقابله، خصنا نوقفوا على لاحظ اللي وقع عليه المشكل شنو هو؟ بيت ولا ماشي بيت؟ اذا الهدف بيت، اذا النتيجه ديال المقابله اللي خصها تكون هي 1-1 اللي كانت خاصها تكون. الله يرحم لك الوالدين. اللي دابا 1-1 مزيان. 1-1 نعتبروا ليرور سي ما نعتبروا حنا خطا ضربت، ولكن قاعه المراجعه ما غتصحش اللي غتصحح. اذا شي هذيك اللقطه راه بلا ما يجي قسامه ماشي حتى واحد. لا في التوصيات اللي تيقولوا هما اللي خصهم يقولوا لي بيت. علاش؟ حيت كاينين دي زاسيستون معلم، لا كاينين دي زاسيستون سبيسياليتي في كوم دي زاسيستون كاينين دي زاسيستون في الفار. اسمح لي سيمونير انت قلتي ليغور ايت هومان، ولكن خصنا نبدلوا هاد الجمله هذه ونقولوا ليغور ايت تونيزيان، لان سبحان الله العظيم راه ديما كتبقى الدور كتلقى ليسبيرونس. انت بحال اللي بدل انت بحال اللي مع 8 الصباح واحد معيط عليا تيقول لي الفار حيدنا لها الفاء ودرنا العاء ولا هذا العار. والله الا العار بالله. كاين لي ميساجات كاينه لي ميساج حميد في هذا الكونتكست ديال لو بوت. قال لك بما انه البيت ماشي فالابل ولا فالابل، علاش الحكام كانوا كيمثلوا مع بعضياتهم وكيهضروا في ليكيت؟ داكشي اللي قال عادي قبيله هذيك التمثيل ديالهم زعما حنا راه خدامين مع الناس. لا حنا نفترضوا بانه كان تيهضر مع الحكم المساعد تيقول ليه داكشي اللي الله يهديك مناش. كانوا ثلاثه وكيهضروا في ليكيت. ما كاينش افترضوا راه حكم حداه غير افترضوا هو كيهضر. انت معايا دابا انت معايا فاصل معايا وكنهضر معاك انا في الكيت زعما راني كنفترضوا. لا وكاين واحد الملاحظه، هو لو كيت راه تحيد من الودن. هو اللي كيحيد المفاوضات لان كون كانت قاعه المراجعه وكاينه شي حاجه غادي يبقى مركب، لان اللي كيتخشاه هو في القميص ديالو. هذه بعدا حتى هي كون كانت قاعه المفاوضات ولا انت شمن القاعه؟ انت فين بانت لك القاعه؟ غا فين بانت لك القاعه؟ فين كاينه؟ ما مشيت الراد سالكت معاك فين القاعه؟ ما كاينه لا قاعه، كانت قاعه الافراح راه فيها شي عرس، اما كانت لا قاعه اللي ديدي حب الملو ما كان والو. لا هو سولتيني بويله قلت لي داك التكوين اللي داروا الحكام واش كافي؟ لا خاص الممارسه الميدانيه. خاص قسامه تكون عنده في غامبيا الفار، خاص جهه الشامبيون ديالو ولكن باش دير لا الفار في غامبيا لا هو تنظر دابا لا لوجيك لا شوف لا كاينه بطوله في غامبيا، كاينه بعدا بطوله في غامبيا، كاينه تشورو كاينه فيها 8 افريقيا مزيان. قال لك في بلاصه الفار كاين كاع لي تيلي باش كونفيرماو بانه البيت فالار. سي حميد وباش تقود مقابله ديال الفار خاصك اون ليسونس فار باش تلعب الفار. بحال دابا رضوان جيد ولا الجعفري ان شاء الله مستقبلا خداو اون ليسونس فار، عندهم الحق يلعبوا مقابله. وعندك وقسامه باش يلعب السونتر خاصو تكون عنده لا ليسونس فار، وباش تكون في قاعه المراجعه خاص اذا لا بغيتي تلعب في شي مقابله فيها الفار اما حكم واش من هنا كاينين الفاشلين، كاينين الناس كسالى فاشلين ضعاف ما عندهمش الحق يبقاو يديروا بحال. والخطير وحتى واحد ما وقفهم، داروا خطا تقني 8 شي هذيك ديال بركه فاش دازت مهزاله. لا فاش دازت بردا وسلام انا وليت نقول اشنو، لان انا يمكن النهضه البركانيه ما بغوش يعاودوا يديروا واحد رده الفعل قبل من العرس. قالوا عرس نحترموا الاجهزه ونحترموا يمكن بعد العرس. دابا بعد ما نحترموا حتى شي واحد اسيدي تيحترمونا دابا بيناتنا دا نحترموا ولا نحترموا ماشي عرس ميتم هذا ماشي عرس. حميد عرفتي فاش العرس شو ما نقولوا عرس كروي ولا الهضره يخليوها عندهم. عرفتي فاش ذاك العرس باش نضحكوا شويه ونحيدوا منه، فاش العرس وتيهرب لك العريس
تيخسر العرس بيان سور تتبقى مسكينه العروسه والعريس ما كاينش. راه الصراحه كيفاش انت ما تهربش من هذا العرس ديالك اش من عرس الله يهديك حميد. واش تصور معايا دابا حميد، تصور معايا في الشامبيونز ليغ، في الشامبيونز ليغ في اوروبا من الدور 16 بداو. تصور معايا دابا ترجي والوداد، ترجي والوداد التوب 5 في افريقيا، توب 5 في اوروبا، لاعبين جوج ماتشات بحال دابا شفنا توتنهام والسيتي اليوم فينال. شو انا اليوم فينال ضريبه توتنهام والسيتي ياك، توتنهام والسيتي لاعبين. شفنا الكره ديال لورينتي في الدقيقه الناس بالفار شافوها بين اش من القطاري لورينتي الفراقي توتنهام تكاليف 90 بلس 4 شكون هو الحكم؟ شاكير من تركيا ولا ما كانت اكسيدونتيرمون وقبل البيت لانه لا يكون هناك تعمد ديال المهاجم. وي واختها في الرباط اختها في الرباط حسبها، ولكن خاصو يكون عندنا قرار موحد بين الحكام. الوغ كاين بزاف ديال المستمعين، حنا شويه غادي نطلقوا ايفيدامون لونتيل المستمع ديالنا ايوب من فرنسا، زبير، حسام، ايت، كاين معنا ايت منا تا هو، هشام ورشيد الداودي. تا غادي نبداو مع رشيد الداودي نشوفوا الحلقه ديالو تا هو. بليس علاش الكاف هبطت للتيران؟ الحكم لا يتدخل فيه اي شخص كيفما كان نوعه، حيت هذيك فضيحه بلاتي وفضيحه منيره. خاص اللي ياخذ القرار وفضيحه هو الحكم والحكم. ودابا انت كتهضر على ماتش الكره، هذاك الناس لاعبين الكره، هذاك النزول خطا بعدا، هذيك فضيحه بقلاقي خلاوها بزاف. غادي ناخذوا دابا فضيحه برشا هشام يتمنى. قبل منه كاين رشيد الداودي. مرحبا برشيد. مرحبا بك اخويا، مرحبا عادل العمري. كي صبحتي رشيد؟ كي صبحتي مع هذا الحق؟ لا الحمد لله صافي مزيانين. انا بغيت نور الراي العام بان فريق الوداد الرياضي راه ما انسحبش، هو انه حنايا جينا على الفار. حنا اش قال لهم الرئيس واش قال لهم اللعابه؟ خدموا الفار وشوفوا الفار ونكملوا الماتش. هذاك الشيء ما نسحبناش. سي فو تكنيك هذه، هما اللي غوسوا، هما اللي ما خدموش الفار، هما اللي دايرين هذا الشيء بالفار. دونك هما اللي خاصهم يتسونكسيوناو ماشي حنايا. دونك حنا اللي كان خاصنا ناخذوا لكم ماشي هما، حيت هما اللي خاصهم يتسونكسيوناو. دونك بالنسبه لك انت كتسنى هاد لا ريونيون ديال لو 4 جوان ان شاء الله باش حنا خاصنا لا ريونيون خاصنا نكملوا الماتش بواحد لواحد، ما غاديش نعاودوا الماتش. واش الماتش غيتعاود من 0 ولا 1-1 منير؟ لا سي رشيد تحياتي. نعم اخويا. معك منير صحيبك منير ولد المدينه. قول لي سي رشيد، المقابله تعود من الاول، عرفتي علاش؟ تعود من الاول لا عرفتي علاش خاصها تبدا من الاول؟ لا عرفتي علاش اخويا بلاتي نقول لك، حيت حنا راه كنتبنا باش ماركينا داك الشيء. معقوله دونك هذاك راه ملعب محايد والبيت ونكملوا. واحد القضيه رشيد واحد القضيه، كيفاش نعاودوا الماتش خويا؟ حنا ماركينا بيت، حنا ماركينا بيت بالكره. علاش؟ لا خاصك تمشي بلا لوجيك. لا ولكن حيت الاول بديتي عوج ما كاينش الفار من الاول. نكملوا من الدقيقه 61 بواحد لواحد. وهذاك الشيء اللي يتعاود بالفار ولا بلا فار؟ رشيد بالفار، غنبقاو بالفار. عادي سي منير. رشيد باغي يزيد شي كلمه. اسمعوني نقول لكم قضيه. انا نيكست جوور وعارف كيفاش تصرف المباريات وهذه المباريات وسط التيران. حنا باش ماركينا في الدقيقه 61 داك ديال التعادل كانت عندنا معنويات مرتفعه وكنا نقدروا نزيدوا الثاني. فريق الوداد شد الكره. دونك هذيك هما القوانين الحيله وداك الشيء باش ينقصوا الحماس ديال اللاعبين. وانا تنشكر من هذا المنبر هذا اللاعبين اللي كانوا لاعبين لاعب رجولي. سي فري شدينا الحمد لله. كون كملنا ديك الساعه كنا غادي نزيدهم الثاني. ديك الساعه هما غادي يقلبوا على التعادل ويقربوا على الرباح، وكان المصير ديالنا واننا غادي نفوزوا بالكاس. فلهذا الفريق اللي غوسو وتيدير هذا الشيء في الفار وتيقول بانه تيكذبوا، هما تيكذبوا. تيجي الكابيتان ديك ديالهم وتيقول قدام القنوات ديالهم بانهم اجتمع هو ونصير. تيكذب علينا وتيديروا تيكونوا الراي العام ديال العالم باسره بانهم تهضر مع الكابيتان ديك السيره في لاريني وتكنيك تاع انه كاين الفار كاين كلشي، وهو تيمشي قبل من الماتش تيجرب الفار واش خدام ولا ماشي خدام. هما عطلوه باش ماركاو البيت، قطعوا داك الشيء لما داروا لي باش ما يبقاش خدام. سي فري رشيد، ولكن كما قال لنا منير شوف راه هاد لي زيكري هما اللي كيبقاو، هما ديك الشفاوي. انا شوف هذاك الملخص ديالي ديال المباراه هو ان احمد خاف بشي كارثه توقع في هذاك التيران، قال لهم سيروا هزوا لكم عاد شوفوا واش غادي يجرى من بعد. داكشي اللي كان، وهذا هو الكوميونيكي ديال لاكاف. رشيد ميرسي بوكو رشيد الداودي. غادي نمشيو عند هشام يتمنى معنا مباشره. صباح الخير سي هشام. صباح الخير.
كيبان لك السي هشام هذه المهزله وهذه الحاله هذه تعداو علينا نو زامي تونيزيان ماشي تعداو علينا نو زامي تونيزيان ولا هذه ولا هذا بون لاناليز اللي درتو راه ديجا تو سكي فالي دير درتو انا سكو جو دير بعدا سي دابور ان تحيه كبيره لسعيد ناصري والفوزي لونترينور واللعابه وفوزي قجع اللي ساندهم في هذا القرار. انت بالنسبه لك هشام اون طونك ديريجون سي سكي فالي فيغ ا مومون دوني تعديتوا علينا ما لاعبينش اسيدي. انا جو لوري في بلوتو انا فرانشمون ils ont été très patients. C'est vrai. Ils ont été très patients parce que déjà هادشي الله يخليك انا سكو جو دي سي كي فو ميتر ان تيرم لهاد الصداع كله هادشي خصنا نديرو ليه حد. هادشي اللي وقع في لاكاف هاد لي كوليس. الحاجه انا الشيء دابا اليوم واش كنطلب من الوداديين من الرجاويين من القادرين من بركان من المغاربه كلهم شوف نساو داك لا كومبيتيسيون اللي بيناتنا في الفراقي هنا في المغرب حنا كلنا نتجندوا ضد هادشي ومع الجامعه ديالنا. هشام اسكو تو تانكيت بور لا كوب دافريك المنتخب ديالنا. انا غير باش نكمل لك انا جو بوز اون كيسيون est-ce qu'on doit encore jouer ces compétitions africaines à ce point la question se pose. شوف كيف ما حيينا سعيد نصيري غدا يخرج فوزي قجع يقول لك ما بقيناش لاعبين غادي نوقفوا موراه ونسقوا عليه معاه. وباراي بور الرئيس دراجه باراي بور اكادير بور بركان. وهو كتشوف دابا الحسنيه وقداش هو بيت واش حتى الكره ولات كتحرك وترجع ويلي ما بارك الله بزاف بركان شفنا شرا ليها الوداد الماتش الاول الوداد الماتش الثاني دونك هادشي علاش هشام شنو هي القراءه ديالك علاش الناس كيتعداو علينا؟ كاين مخطط انه ما عجبهمش انه كانوا كيتحكموا في لاكاف ما بقاوش كيتحكموا دابا ils se sont remobilisés ils ont remobilisé l'argent ديالهم et ils ont fait leur travail. Il faut torpiller les clubs marocains. Je vous dis, quand on voit l'intervention de Tariq Chmaoui, c'est lui qui dirigeait toutes les discussions pelouse. D'abord, il n'a pas le droit de rentrer. Parce qu'il n'est pas dans une commission technique. Il s'occupe de tout ce qui est interclub. Et encore plus grave que ça, un ministre اللي نورمالمون ديال الغوفرنمون اللي ما خصوش يدخل في الكره هذا الريغلومون ديال الفيفا اش دخلوه هو عند الاربيت رانا اون تران باري دا مينيستر وي alors que ça interdit l'ingérence du gouvernement. Des pays se sont fait suspendre les compétitions internationales parce qu'il y avait l'ingérence du gouvernement sur les fédérations. Bien sûr. Alors c'est très compliqué. Tout ce qu'ils sont en train de faire. Pour moi, même le président de la CAF, مستهدف هذاك الشيء اللي داروا البارح التوانسه باسكو عينهم في لاكاف il faut pas avoir honte de le dire. C'est-à-dire que leur objectif ما كرهوش ان احمد يديميسيوني ما باوش et encore je suis désolé parce que on avait un représentant ديالنا البارح في لاكاف qu'on n'a pas vu. On avait un secrétaire général ديالنا il était inexistant. وحنا فرحنا باش يكون لنا سكرتير جينيرال ديالنا وين جا هو يدافع علينا ولكن السكرتير جينيرال ديالنا شنو هو كيطبق القانون سي كان ليغاليست كنصدقوا عليه انه احترم القانون ولكن ملي كتشوف الناس ما كيحترموش القانون واش غتبقى دير انت هو بالنسبه لك هشام كان معاد حجي تا هو خصو يهبط لابيلوز وتا هو يخرج العينين. لا بوزيسيون ديال معاد حجي ايتي لا بوزيسيون نورمال هذوك هما كيفاش خصهم يكونوا نورمال لو ريسبي دي لوا اي دي ريغل ما ينزلش وخاصو ما يدخلش في الاربيتراج وما ينزلش ياثر على الاربيت سي سكي دوفي فير ولكن ملي كتشوف راسك من انت دو لوت كوتي راه هجموا عليك وما خلاو ما كيحترموش القانون ما احترموا القانون ما احترموا اللعابه ضربوا هذا الاربيت واش بريزيدون ديال ان كلوب واش بريزيدون ديال كلوب كيسب ان اوت بريزيدون دوفون شو شفنا كان هشام سي جو دو روتونيغ شي حاجه من الانترفونسيون ديالك هذا الصباح هو انه خاص كاع لي كلوب ماروكان يتجندوا حنا كاملين لي كلوب اون اي توس ديغيغ ماشي اون ديغيغ الوداد دابا اون ديغيغ نوت فيديراسيون لا فيديراسيون الماروكان دو فوتبول الوداد هادشي اللي غيكون اليوم هادشي اللي غادي يكون اليوم السي هشام اجتماع مع ثلاثه ياك هادشي اللي غيكون اليوم سيدي الى هاد لاكاف الى دي كوب افريكان خص لي كلوب ماروكان ما يربحوهمش اسيدي ما نلعبوهمش صافي وحنا on perturbe notre championnat parce que on a des matchs en retard parce que on joue les coupes africaines parce qu'on joue des coupes الى هاد لي كوب كنلعبوهم وما نربحوهمش وما عندناش حق نلعبوهم ما كاينلاش كاع حنا نشوف نخرجوا من هاد لا كوميديا هادي صافي خليونا نلعبوا بيناتنا ونطلبوا غدا شي سوليسيون
هشام alors شكرا لك هشام. انا سي سكو جو روتيا ايفيدامون من الانترفونسيون ديال هشام ايتمنى بريزيدون ديال الشباب المحمديه. فوالا خصنا نتحدوا. هو نذكروا بان كاين اجتماع اليوم مع 3 ولا 4 العشيه ديال الفيدراسيون. هذا الشيء هو اللي غادي يوقع اليوم. الكره المغربيه كلها غتجند. سي نورمال. اجتماع ديال المكتب الجامعي المكتب المديري باش يشوفوا جامعة الملكية المغربية اشنو القرار اللي غتاخذ. كنظن بان القرار واضح وبين، هي مصلحة الأندية المغربية. شكرا لك هشام ايتمنى بريزيدون ديال الشباب المحمدية. سيموني قبل ما ناخذ المستمعين معنا طارق حسام زبير من طنجة ايوب من فرنسا. لا غير بالنسبة للتعيينات نفس العناصر شفناهم، لأن كاسامو يلعب ديمي فينال بين الترجي ومازيمبي في فرادس. اذا نفس العناصر اللي شفنا ما كانش توسيع القاعده ديال الحكام اللي عندهم لا ليسونس فار، لان كاساما انت شتيه هو اللي يلعب للترجي مع تي بي مازيمبي في رادس لا يعقل. لعبتي الدومي فينال وتلعب الفينال تجي شويه، لان كاساما هو يلعب للترجي مع تي بي. شوف هما مدورين واحد 3 ولا 4 10 مدورين شي الفوق شي لتحت. الخطير هو انه من بين لي ميور اربيت اللي كاينين هو غوميز ديال جنوب افريقيا اللي لعب الرجاء فينال الروتور مع فيتا من احسن الحكام. ما كاينش تماغيت مزيان. فينا هو وهذاك السينيغالي تا هو فينا هو. والعام اللي فات راه ما دارش الفار في الاتحاد الافريقي. الرجاء ما دارش لها الفار، والشامبيونز ليغ دار لها الفار. الترجي الالي دار لها الفار وداروا فيه الكوارث. ناط الفوضى في مصر. ناط الفوضى في مصر وتوانسه خسروا الفار. تقطع الضوء سبحان الله. الدقيقه 55 تقطع الضوء في الرجوع. سبحان الله. هذاك العام تقطع الضوء، هذا العام تقطع الفار. هذا العام تقطع الفار. يا ربي. ايوب غادي نمشيو لفرنسا. معنا ايوب من فرنسا. صباح الخير ايوب. صباح الخير. واش بان لك ايوب؟ واش بان لك في هذا المنزل هذا؟ واخويا ما كذبش عليك، البارح ضلينا سهرانين مع الوداد مع ليله القدر، ما عرفنا شنو غادي نديروا. بعدا تحيه لكم كبيره. تحيه اخويا العمري بزاف تبعناكم هذه مده وانتم كدوا على بركان وعلى الوداد. انا بغيت نقول غير شي وحدين اللي كيطعنوا في الفرق المغربيه اللي من بلادنا، اللي من المغرب، اللي كيطعنوا في الوداد، في رئيس الوداد، في رئيس بركان، في رئيس الجامعه المغربيه، في اللعبه ديال الوداد، في المدرب ديال الوداد. حيت شحال من واحد دوا على المدرب ديال الوداد وعلى اللعبه ديال الوداد كيقولوا بانهم ما كيتقاتلوش الى اخره. البارح كلشي شفناه. البارح شفنا اللعابه تقاتلوا، شفنا اللعابه تضاربوا، شفنا الناصري شنو دار، شفنا القجع في الخفاء شنو دار. بطبيعه الحال هذيك خدمته اللي دار. شفنا الناس كاملين شنو داروا مع المغاربه. دابا الا شفنا التوانسه شنو كيديروا غنشوفهم كاملين واقفين ضد مع الترجي. من شحال هذا هما واقفين مع الترجي. احنا لا جينا نشوفوا، انا متبعكم وقت بوقت، واخا في الخدمه نخدم الراديو، واخا خارج خدمه نخدم الراديو، كنشوفوا الناس بانهم يعني بحال باغيين يطيحوا الكره المغربيه ومن المغرب عندنا، يعني من الناس دايرين باغيين يهرسوا الكره المغربيه. دابا الان كل شيء وضح، كل شيء بان بان الكره المغربيه مستهدفه منين؟ كل شيء بان البارح رئيس ديال لاكاف ما قدر يدير حتى شي حاجه. شفنا بان الرئيس ديال الوداد كيدوي غير مع رئيس لاكاف غير باش انه يعطيه شي شرح، ولا غير يعطيه شي حاجه اللي يبرد الغالي. برافو للناصر، والله الا برافو للناصري. انا عجبني لينا الاخر بغى خرج فيه عينيه وبغى يدير فيها زعما راه هو في تيرانو وفي بلاده، ولكن سعيد الناصري ترجل قال لي ما كاينش، انا ضحكتي معايا كثار منك. برافو المسؤولين ديال المغرب، القجاع، الناصري، الناس كاملين. شكرا لك ايوب من فرنسا. غنمشيو عند طارق في كازا. صباح الخير سي طارق. صباح النور عليكم. مرحبا بطارق. اللهم صل عليك يا رسول الله. اللهم صل عليه. المغرب البارح كيتعداو عليه الناس قدام العالم كامل. الوداد البارح مثلت المغاربه كاملين، ومثلت الملك، ومثلت الوطن، ومثلت الشعب. الوداد البارح تكرفت على الحكم واحد الدرجه ما كتصورش على البال. في مقابله الذهاب تكرفت على الحكم في واحد الظروف ما كتصورش على البال. بركان مع الزمالك لا ميم شوز. حنا كنقولوا قسامه، ولا انا قلت لك حنا خويا حميد، قلت لك حنا خويا عادل، حنا كنقولوا قسامه. الناس معانا هنا الداخل تيقولوا قسامه. حكم الماتش ديال المغرب مع نيجيريا في الشهر 4-0. واش فرقه تربح ب 4-0 غيوقف معاه شي حكم؟ قسامه حكم
الماتش ديال الوداد مع الاهلي. الله يعطينا وجهاد الناس هذو اللي كيقول لك كاساما صح الوداد ولا جا كيحامي على المشكل فين كاين اخويا حميد. انا نقول لك المشكل فين كاين. شي ملي كتلقى جمهور بعضياته راه اوكان بروبليم، الدنيا هانيه، نشد فيك نشد فيا، ما كاين حتى شي مشكل. حتى في لي ريزو سوسيو ما كاين حتى شي مشكل، هي اوكان بروبليم. ولكن مع البراني شوف مع البراني لا ابارتا اخويا حميد كيف في مال ملي كتلقى مثلا رئيس سابق لواحد الفريق بيضاوي مثلا ياك وكيراسل وكيديروا بحال دابا الوداد لعبه عندها ماتش ديال طنجه والرئيس الوداد تاعي الناصري ومكونات الوداد طلبوا باش يلعبوا مع طنجه باش ما يلعبوش ابخي الماتش ديال خريب كاع ملي يلعبوا بخريب كاع ويلعبوا مع طنجه من بعد. علاش؟ باش الوداد تاجل هذاك الماتش وتمشي لتونس وتلعب الماتش ديالها. الور الناس لعبات لاكاف والناس تاجلوا ليها الماتشات وبالعكس طريق انا فونتاج بوغ طريق لا بلاتي نقول لك طريق لان الناس كي ما انتريس لو بلوس هو نهضروا في المهزله ديال البارح كما قال هذه القضيه اللي بغيتي تقول لي انت راه داز دابا معنا رئيس ديال الشباب المحمديه اش قال. انا عجبني يتمنى قال لك شوف حنا كاملين غنتحدوا ونكونوا ديريير لا فيديراسيون رويال ماروكان ديال الفوتبول ان شاء الله كاملين كاع الفرق رجاء وداد طنجه جديده اكادير ما يدوزوش عندنا الدكاكه بحال هكا. هذا هو الميساج المهم عندنا. طارق شكرا لك طارق من كازا. سيمونير قبل من حسام وفؤاد تا هو فؤاد عندنا من فرنسا. غير كان واحد النص اللي دابا تيداول في الفيسبوك بانه لا خسرت التقنيه بان القرارات ديال الحكام والنتيجه ماشي مشكل. عندي عندك قرا سير سيمونير سير. من حيث المبدا لا يتم ابطال مصداقيه مباراه ما بسبب عطب او اعطاء في نظام مساعده الحكم بالفيديو الفار كما هو الحال بالنسبه للتكنولوجيا خط المرمى ديال دخول الهدف من عدمه. هي اللي ما تنذكر ماشي هي اللي عندنا دابا. انا عطب او اعطاب يعني انا كان خدام وتعطب اما تقنيه خط المرمى ولا الفار. ولكن حنا دخلنا ما خدامش كاع دابا بلاتي باش حيت ماشي نفس قرار خاطئ او قرارات خاطئه من الحكم المساعد بالفيديو لان هذا الاخير حكم المباراه. مثلا ديك اللقطه البارح ديال الوداد مثلا الفار قال لنا سيدي اورجو ما بقاش عند الحق شي واحد يعترض. مثلا كون كان البارح الفار وقال لنا راه اورجو خاصنا نلعبوا الكره وحنا كنا غنلعبوا الكره لا نفترضوا كون قال لنا اورجو ما نزيدوش الهضره. قرار او قرارات بعدم مراجعه حدث ما مثلا كاينه شي لقطه وما تراجعتش ما رجعناش لتقنيه المراجعه ممكن مراجعه حاله او قرار غير قابل للمراجعه. مثلا الفار خاص لافار خاص تدخل في 4 الحويجات بيت ماشي بيت ركله جزاء ماشي ركله جزاء حمراء مباشره والانذار وليدونتيفيكاسيون عطيت الانذار الواحد ماشي هو. مثلا الفار دخل في شي حاجه من غير هادو بحال بركان مع الزمالك دخل في الركلات الترجيحيه بانه ما تيبطلش ولكن في هادشي كله سيموني. اذا هذه الحاله هادشي اللي تنهضروا عليه ماشي هو اللي كان عندنا البارح. الله يحفظك انا في هادشي كامل انا فهمت حاجه لا حيت داير هذا هضرتي لي على تكافؤ الفرص. انا بالنسبه لي فينال ما ملعوبش على ماتش واحد راه لعب ماتش اون الي روتور. ما يمكنش انت تونسي تجي تحيد لي بيت بالفار وديني عندك في بلادك وتقول لي راه الفار خدام ومن بعد في الاخر تقول لي الفار ما خدامش. سؤال دابا فاش كيكون الفار ياك وهذا الفار كيكون الفار وكيظلمك شنو اللي خصو يدار؟ لا دابا انا الفار عندنا الفار راه اللي قلت لك انا دابا مثلا الفار البارح كون قال بان البيت اورجو. لا دابا انا نرجع معك انا قريشه. لا رجع معايا اللقطه ديال البارح لا ديال البارح الله يرحمه. دابا واخا دابا نهضر معك انايا في لو كا ديال البارح. دابا عندنا الفار وكتاخذ استشاره الفار وكيظلمك. لا هو النص واضح. اش كيدير شنو لا النص واضح تيقول لك هادشي ما تيبطلش مصداقيه المقابله. ضربك طريق لا هادشي هذا نص واضح هذا لا وجود مع ضربك طريق شي 120 وعرض ما عندكش فين تهرب. واش دير انا الفار باش ينصفني؟ لا بلاتي غنمشي معايا يضرب على قد وانا بسير معايا من بعد سير لا بلاتي لا الطاس يلاه طالع للدوزيام ديفيزيون انا نمشي للطاس. لا شكون اللي تيتحكم في الفار؟ بشر ولا ماشي بشر؟ معرض للخطا ولا ماشي معرض للخطا؟ تفسير وتاويل خاطئ اللي مواد اللعبه من حقه يقدر يتحفظ. هذا النص والاحتيال. لا النص اش من لا سير معايا ضرب نمشي معاك انا بالنص قانوني. عافاك سيل تو بلي مشي معاك ضرب. انا نمشي معاك بشويه. البيت ديال الوداد البارح خلي البارح انا بحال دابا نمشي معاك البيت ديال الوداد مع ترجي فلاري الا جبنا لا ديال البارح هو اللي واضح. دابا غير ديال البارح عافاك ديال البارح ما فيش اختلاف. دابا غير سمعني عافاك سيل تو بلي اسمعني. البارح ما قلناش حتى واحد ما قال ماشي بيت. انا غادي نمشي معاك دابا في البيت ديال الوداد ديال لالي 100 حكم على الصعيد العالمي
100 غنجيبوا 100 حكم قالوا الصعيد بيت. العالمي بيت. غيقولوا بيت. وبهذاك الفار ما عرفناش حنا هذوك الحكام تما واش ما عرفناش شنو واش مدورين معاهم ولا دايرين قارين فينا حسيفه ولا ما بان. هو تيقول لك قاعه المراجعه دخلات بشكل سلبي وعطاتنا قرار سلبي لا يمكن ابطال مصداقيه المباراه. ولاش كنديروا الفار ولا بديتي بالفار اسمع ولا بديتي بالفار والدقيقه 50 جاتو شي اتصال من الفار تيقالوا لي بان هادشي راه خسر عندنا خاصو يعلم عمداء الفرق وخاصنا نكملوا المقابله. دابا هادشي اللي قلتي انت حنا فهمناه ما عندناش هاد لوكا حنا ما عندنا لا حيت هاد النص هذا حنا داخلين بالفار ما خدامش. اذا هاد لوكا ماشي ديالي. لا ماشي ديالي. انا غير السؤال ديالي السؤال حميد اللي باغي يسطيني. حنا فاش كنجيبوا واحد التقنيه لا بلاتي انا فهمتك. لا جبنا تقنيه ماشي باش ما يكونوش عندنا الاخطاء، لا جات التقنيه جوج حوايج. اعطاء فرصه للحكم لاعاده مشاهده اللقطه اللي ما كانتش عنده في السابق. كان تيصفر سور بلاص بيلانتي دابا عطاه المشرع ليميتي زعما ليميتي لي زيرور. لا هذيك هي الثانيه. الاولى هي عطاه فرصه لاعاده مشاهده اللقطه وجاء عاوتاني لتقليل الهفوات. مزيان. دابا في لو كا ديال كريشا هذوك اللي في الفار ما بانش لهم بان هذاك البيت راه بيت. لا ما خداوش لا ديسيزيون. وعلاش ما قالوش ليه راه بالنسبه لينا حنا بيت وانت خذ لا ديسيزيون. هذا هو السؤال. و8 دايرين فيها ما قاريش القانون. 8 اميين ما قاريش القانون. بزاف سي غراف. عبد العظيم من فرنسا، فؤاد من فرنسا، حسام من كازا وداوود من كازا. عبد العظيم بعدا صباح الخير. عبد العظيم خير اخي صباح الخير. تحيه لكم جميعا. تفضل عبد العظيم. تفضل مرحبا. بارك الله فيك. تحيه لكم وعواشتكم مبروك علينا وعليك. بارك الله فيك اخي. يعني شنو نقول لك بصراحه انا شخصيا احسن كاميرا خفيه شفتها في رمضان هذه بصراحه. انا احسن كاميرا والله الا بصح نيت هذه يعني انا بصراحه هادشي كيبان لي يعني بحال كيضحكوا معنا وغادي يجيو يقولوا لنا راكنا كنتفداو. لا بصراحه هادشي يعني ينبى له الجميع. كثروا بزاف كثروا بزاف كل معايير بصراحه بجد. انا فقط اخوان الى عندي واحد تساؤل شخصي وملاحظه ربما قال الاخوان لاحظوها. يعني نتساءل جميعا عن اين هو القجع. لماذا يعني هذا يعني ماتش كبير في هذا المستوى هذا وما كنظنش يعني صعيب باش فرقه اخرى عاود يعني مغربيه توصل للنهائي ديال الشامبيونز ليغ. ففينا هو القجع من الحضور ديالو في هذا النهائي. وشخصيا اتساءل هل هناك صراع خفي في كواليس بين القجع ورئيس لاكاف. يعني لا يعقل حنا كنا كنشوفوا العلاقه اللي كاينه. نعم عبد العظيم. انا على حسب الخبيرات اللي جاوني راه حتى السي ناصيري تشاور مع القجع قبل ما يخرجوا من التيران. راه بان لينا الناصيري كان كيهضر في التليفون قبل ملي بدا الصداع. راه فوزي القجع واخا ما كانش فيزيكمون حاضر راه حاضر بالتليفون وهو اللي كونسي سعيد الناصيري وكيقول له شوف الا ما رجعوش لينا الفار هاد الناس بغاو يطحنونا بالعلالي خرجوا ما تلعبوش. عبد الرحيم قال عبد العظيم قال واحد قال لك ودابا صعيب باش شي فريق مغربي عاوتاني يوصل للفينال. وراه غنبقاو نوصلوا ديما للفينال. هذاك الشيء علاش ما مشروطاش ليه حيت عارفين دابا رجعنا ما غاديش نحيدوا ان شاء الله. شكرا لك عبد العظيم. نمشيو عند فؤاد فرنسا تا هو. صباح الخير سي فؤاد. وي سيدي بونجور. وعليكم السلام. تفضل. غنطلب منكم غير غابيدمون فؤاد حسام وداو باقي لنا 3 دقائق وباقي لا كونكلوزيون سي منير. تفضل فؤاد. سير. انا غنكون بغيف اخويا غنكون بغيف لحقاش انا ما غنهضر لا على الفار لا كومو لا على التكاتور ولا على والو فهمتيني. انا غادي نجيك ديريكت. حنا دابا غادي اكسترا سبورتيف. دابا حنا المشكل تنعقل على راسي ملي كانت عندي 14 تنتفرج في تونس والمغرب دائما تيتكرفصوا عليه. داكشي اللي ما قداش الحكومه ديروا لنا عندنا داك المشكل الدبلوماسي. غدا غدير مشكل مع تونس غادي يجيبوا لك الشرويطه وغادي يستقبلوهم تما في تونس. داكشي اللي ما قداش ديروا المغرب غادي يديروا الناس ديال الوداد. انا تنقولها لكم الوداد ديالنا المغاربه كونوا رجال. يدخل تونس. لا فؤاد لا بلاتي فؤاد الله يخليك فؤاد. دابا حتى كتقول لي شي هضره اللي انا ما متفقش معاك. كتقول لي غيديروا الوداد راه المغرب. راه حنا المغرب اللي غادي يمشي يدافع على الكره المغربيه. تهنا السي فؤاد ان شاء الله غادي نديروا معاهم اللازم دوره. كاين واحد الاجتماع اليوم في العشيه بعدا او نيفو د لا فيديراسيون باش كما قال هشام ايتمنى حنا الكره المغربيه كاع الرؤساء ديال الفراقي في المغرب غادي نتحدوا ضد هاد الناس هادو. شكون معنا؟ داو من كازا. صباح الخير داو. دحو اسمح لي ودي دحو. اش غنقول لك انا راه طلع لي الدم. تفضل دحو. لا ما كاين واش كنا طلع لنا الدم. اخباركم؟ لاباس عليكم؟ الله يبارك فيك. بس العمري اهلا وسهلا خويا. لاباس عليك اخويا عمر؟ الله يحفظك يا حبيبي. الله يحفظك. تفضل دحو. الله يطول عمرك.
قلت لك غير رابيدمون انا غنمشي بعد من ذاك الاخ اللي تسال على الحضور ديال سي القجع. بالطبع كان سي القجع متابع لانه هو المسؤول الاول على الرياضه المغربيه. بيان سور هذا زعما هذا السؤال ماشي من الاخر. ما نكروش الجميل ديالو وداك الشيء راه دار لو دوفوار ديالو مازال كيدير. نزيد لقدام انا نمشي ابعد. علاش من الناس المدعوين اللي كانوا المفروض مدعوين هو رئيس الفيفا. هو بالاصل علاش ما كانش حاضر البارح؟ انفانتينو. هذاك لانه هو الاول اللي عندنا معاه واحد ليستوريك اللي انتم شفتوا شنو طرا لنا في كاس العالم وقتلنا احنا غير بالتعناق والبوس وهذا وفي الاخر يدير لي فراسو. بس كل واحد نعطيه حقه ضحوا. راه الرئيس ديال الفيفا ما عليه ما عنده حتى شي علاقه مع هذا الفار ما خدامش في تونس. باش ما نديروش لا تيوري دو كومبلو نبقاو مكونسونطرين على خوتنا التوانسه. شكرا لك السي ضحو. شكرا اخي المستمع سيمونير. سالينا براتيكمون بغيت نهير لا كونكلوزيون ديالك اش غادي يطرا من هنا لو 4 جوان ان شاء الله بور الوداد وبور لا كونكلوزيون. هو الاجتماع التقني ما تعطاتش فيه شي حاجه كتابه رسميه. ما كاينش اخبار كما قلنا. ما كاينش مبدا تكافؤ الفرص بين الرباط ورادس. 3 الوداد لم ينسحب ولم يغادر الى مستودعات الملابس بل كان طرح سؤال وما لقاوش اللي يجاوب. قال لهم هذه القضيه هذه ديال الوداد لم ينسحب. الوداد الا بغى ينسحب خص عميد الفريق يمشي عند مندوب المقابله ويمشي عند الحكم ويخبروا ويقول لي حنا كنسحبوا. اذا هذا الشيء ما كاينش. النقطه الثالثه هو قرار الغاء المقابله جاء من طرف موظف اللي جا عطى لا علاقه. راه ماشي الاربيط هو اللي خصو يدير. 4 لا شافت ميديا تقول بانه خاص المخرج يعطينا قاعه الفار بالحكام وبالجنسيه ديالهم. هذه في لا شافت ميديا هادشي كامل ما كاينش. سميتو سير الدوسي زوين هذا. في حاله وجود الفار وعندنا مثلا نتراجعوا على واحد القرار وتلعبات الكره تستأنفات الكره تنتراجعوا على الطرد ممكن لينا نرجعوا للطرد المباشر وليدونتيفيكاسيون. البارح قسامه ما كانش خاصو يلعب التسلل بهذيك السرعه هذيك تيستاشر لا كانت اصلا قاعه ديال المراجعه. وفي التسلل التعليمات اللي معطيه الحكام المساعدين تيقول لهم لا كان عندكم الشك في التسلل ما ترفعوش الرايه تخليوا العمليه وتخليوا قاعه المراجعه. وهذا الشيء ما كانش لان اصلا خدا القرار بسرعه لان اصلا البارح تبين بان ما كايناش قاعه المراجعه. وبالنسبه الغموض بزاف. لا هادو سير لا هادو كلهم هفوات. لا هادو هفوات بالمقابل هما نقطه قوه اللي غادي يعتمد عليهم المكتب الجامعي اليوم. هاد النقط الهفوات غادي يشرح وهو غادي يكون عنده بعض الاخبار وبعض الحوايج ديال اللي رسميه. اون دي زارغومون كليرمون ان شاء الله باش نمشيو ندافعوا على حقنا. نكملوا مع يسرا. انا غادي نختم بان كومونتير حميد يجب اعاده اعتبار الفريق الوداد الرياضي والانديه اللي ظلمات في هذه النسخ. شكرا لك يسرا المنصوري. شكرا لعادل العمري. شكرا المنير. احنا مازال غنهضرك عادل باقي الهضره مننا الاسبوع الجاي باذن الله. برافو الوداد. برافو المسؤولين ديال الوداد. برافو المسؤولين ديال الكره المغربيه. الله يجازيكم بخير. حاميوا علينا حاميوا على الكره المغربيه. نهاركم مبروك.